ما كناش نكتب مين بيألف، صارت عيونها من الفولكلور. بجاوبك موسيقيا، التجربة الموسيقية كمان انتهت بأوسلو لأنه كان في شعور بالخذلان. في أغنية بديلة صارت اليوم اللي هي أغنية الطابع الإسلامي، لأنه صارت قيادة النضال هي أكثر قيادة تنظيمات إسلامية. كذلك الموسيقى صارت هون، زي ما أخذت قرار مثلا أنه تكسر إيدين البرم والحجار، أنه توقف أي مظاهر موسيقية. يعني يروزك هو يطلع فيك هيك أنه بيعرفكش ابن بلد مش ابن بلد، يقول لك استنى شوي، روح جوا يجيب هالشريط ينسخ لك ويعطيك. والفرقة الفنون كانت فرقة كمان منغمسة بالحالة الشعبية، ما كانوش فنانين. كنت أنا يعني أمزح مع الزملاء هناك أسميهم فرقة الطريشة، إنه اليوم ابعت لي شو اسم الشهيد ومش عارف شو وأنا جاهز. هذا الاستوديو جاهز إنه بحطك في أغنية بالغالب اللحن نفسه. ليش منضل نرجع لها لصابرين إحنا؟ لأنه كانت تجربة مهمة، أنه فريدة من نوعها، يعني لأن عملت صوت جديد. فشو بيجمع الفلسطينيين مع بعض كثقافة كهوية؟ اللي هو الموسيقى الشعبية. الشغل الجماعي مش سهل، خاصة في الإبداع. الإبداع هو إشي كتير فردي. كل بلد تتعرض لتهديد وطني قومي يبرز الفولكلور فيه. مرحبا، أنا سهيل خوري، مدير المعهد الوطني للموسيقى. شكرا لتقارب على هذا اللقاء الجميل. برأيي بتأمل أنه ما هو طويل عليكم إذا حابين تتفرجوا عليه. تناولنا محطات كثيرة في الحياة الموسيقية الفلسطينية، حياتي الخاصة وأيضا حياة المشهد الموسيقي بفلسطين عبر فترة طويلة من الزمن، ربما وصلت 40-50 سنة للوراء. بتأمل تستمتعوا في هذا اللقاء وتستفيدوا منه. إن شاء الله أكون توفقت، وشكرا للتقارب على هذا المقابلة. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البقاوي، وضيفي لليوم الأستاذ العزيز سهيل خوري. حلقتنا اليوم عن الموسيقى، بس مش عن الموسيقى ونقاشاتها اللي بتختزل الموسيقى بمجموعة من الآلات ومجموعة من الألحان ومجموعة من المستمعين وغيرها من التفاصيل المختزلة. نقاشاتنا اليوم رح تكون نقاشات اقتصادية، سياسية، اجتماعية، نقاشات شعبنا همومه من خلال الموسيقى أكثر. من خلال مسار الأستاذ سهيل على مدار عشرات السنين رح تلاقوا في نقاش عن الأغنية الوطنية، عن دورها، الأغنية الشعبية، عن الفولكلور، عن التراث، عن ارتباط هذه بلادنا وفلسطين في منطقتها ومحيطها. رح تلاقوا في أسئلة وفي نقاشات بتنسمع للبعض فينا عبارة عن كليشيهات، بس فضلت أخوضها لأنه قبل عشرات السنين، مش عشرات السنين الطويلة، كانت مش كليشيهات أبدا. مثل مقولة الفن مقاومة والموسيقى مقاومة والأغنية مقاومة، ما كانتش كليشيه قبل عشرات السنين، وكانت فعليا إلها دور كثير مهم. رح تشوفوه في الحلقة على التعبئة والتنظيم وغيره. رح تشوفوا نقاشات اجتماعية ونقاشات أخرى بتتعلق بالفردانية والعمل الجماعي وغيره، كتير مهم، يعني مؤثر جدا. أنا بالنسبة لي أضاء لي الأستاذ سهيل على كتير من التفاصيل اللي ساعدتني أفهم يعني تفاصيل صغيرة وكبيرة في حياتنا في فلسطين بشكل أفضل. واللطيف جدا أنه من مدخل جديد تماما. قبل ما أبلش بدي أخص بالشكر العزيز محمد مراغة على اقتراح التواصل واقتراح هذه الحلقة والمساهمة في تسهيل هذا الحوار. شكرا جزيلا للعزيز محمد. أولا شكرا لكم جميعا على اشتراككم في قناة اليوتيوب قنوات الاستماع. شكرا لمن يشارك أفكاره مقترحاته للأسئلة والمواضيع والضيوف. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لكم دائما. ولمن يريد أن يعرف أكثر عن كواليس تقارب وتفاصيل التسجيل بتلاقوا رابط للاشتراك في النشرة البريدية الأسبوعية اللي بنحكي فيها تفاصيل أكثر عن الكواليس تسجيل الحلقات وكواليس صناعة تقارب. وشكرا لمن يساهم في استمرار تقارب وتطوير محتوى عبر الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ.
متأكد عندك كمية مي تكفيك لنهاية الحوار؟ أكيد. قد ما في مية بكل غزة شكل الكاسة هاي. الله يكون بالعون. أنت بالعادة شخص صباحي ولا غير صباحي؟ والله وسط. هذا عبر الزمن بتغير. يعني كنت بالزمانات تسهر كتير ولا تصحى الصبح بدري؟ لا، كنت يعني أنام على الفجر تقريبا، يعني التلحين بصير بالليل. بس أوكي. بعدين ما حد بتجوز، بجيب أولاد، بصير وقته مختلف. بعدين بيكبروا الأولاد برضه بصير وقته مختلف، بعدين هو بيكبر بصير وقته مختلف. إذا بدك تقول بصير لي وقت إياهن على مراحل 10 20 30 40 كيف بتقسمهن هدول؟ بصير بعدين على كبر النوم يصير أقل. وهسا أي ساعة بتنام؟ يعني 11 12 5 6 بكون نايم. وخمسة ستة بتكون صاحي. مم. والإبداع هلأ اللي كان بيطلع الفجر وين أنت بيطلع؟ هلا صار يطلع بكل الأوقات، بطل في وقت معين. هسا ما عندكش رفاهية كيف كانت أول. بالضبط. بدرش تقعد بس مرات بطلع هيك على 5 الصبح، بروح بطنطن على البيانو وهو على الواطي وبمشي الحال. مباشرة. أهلا وسهلا فيك في التقارب ونورت، يعطيك ألف عافية. هلا بيك. أنا بدي أبلش فعليا بمجموعة من الأسئلة اللي قد تسمع على إنها كليشيهات. أوكي. ماشي. يعني في أنت من جيل رح يعني اسمح لي إنه أسأل الأسئلة بصيغة كليشيهات لأنه هيك يتم تداولها. وبعرف إنه كل شيء فيه له إسقاط سابق وتغير الإسقاطات تبعته، بس إذا بنفع نقول أول شيء إنه هل أنت ما زلت بتعتبر اليوم الموسيقى مقاومة أو الفن مقاومة؟ سؤال مش سهل. آه، الموسيقى بتعبر عن الذات. فإذا الموسيقي هو جزء من الحالة الشعبية في البلد، أو إنسان غير مغترب عن البلد، مغترب مش بقصدي جغرافيا، فهو بده يعبر عن الحالة الموجودة في البلد. وإذا الحالة هي مقاومة، فالموسيقى بتطلع مقاومة. أنا هيك برأيي. طب فهمي أنا معلش فهمي أنا لهذا الموضوع بكل فكرة إنه هي مقاومة وإسرائيل بتخاف منها على فترات زمنية اللي أنا لحقت تواليها. لما كان الكاسيت الناس تخبيه، لما كانت الفرقة تتلاحق، لما كان كل حدا فعليا شارك بعمل ما كان قصة يتم اعتقاله أو ملاحقته أو استجوابه. بعتقد يمكن ما بعد أوسلو هذه المرحلة العلب طلعت اللي كانت مسكرة ومخبية، طلعت بطل حدا يخبي. وبعرفش إذا صح بالنسبة لإلي فكرة إنه الموسيقى مقاومة أو إسرائيل بتخاف من الصوت وبتخاف من الأغاني. بربطها بذهني بهداك الوقت فقط. آه، قديش تتفق معي؟ إسرائيل أخذت قرارات بمراحل مختلفة. يعني إسرائيل لحد الانتفاضة الأولى نوعا ما كانت ما تمنع الأغاني بشكل هيك يعني حاسم. بالانتفاضة الأولى أخذت قرار واضح وحاسم، زي ما أخذت قرار مثلا أنه تكسر إيدين اللي بيرموا الحجار، أنه توقف أي مظاهر موسيقية، أو لأنه كانت الأغاني هي تغنى بالشارع. يعني كانت تبدأ المظاهرات بالأغاني اللي اللي كانوا الناس يعملوها. فشعرت أنه الموسيقى صارت جزء من العملية النضالية مباشرة. تاريخيا كانت الموسيقى جزء من العملية النضالية، بس تأخذ شكل أحيانا الشعر مش دائما إشي كان مباشر، وفي صور شعرية والى آخره. فمش دائما كانت تقمع هذا النوع من الموسيقى. بالطبع قبل الانتفاضة كان في، يعني كان بتصير تقييد على الموسيقيين. بذكر الزميل الله يرحمه مصطفى الكرد كمان تعرض لمضايقات وأجبر على الخروج من البلد. هذا الحكي كان بسبعينات القرن الماضي.
آمم في ناس يعني لُوحقوا لهذا الشغل، بس مش بشكل هيك عنيف واضح لحد الانتفاضة الأولى. فصارت الانتفاضة الأولى نوعًا ما الأغنية الشعبية هي أغنية مباشرة، وكانت جزء من النضال بشكل واضح. آآ كيف يعني؟ ف كيف يعني جزء من النضال؟ يعني كانت الأغنية زي ما قُلت لك تبلش المظاهرة بالأغاني هاي. والأغاني كانت تهدف لتحريض الناس على الثورة ضد الاحتلال. وكانت الأغاني بشكل أساسي أغاني يعني بالأغلب هي ألحان شعبية، ألحان شعبية متداولة، أو ألحان جديدة تكتب على النمط الشعبي، بمعنى سهل تردادها من كل الناس، مش ألحان كتير معقدة بنائيا بنائها الموسيقي يعني. بالتالي كان سهل تردادها من كل الناس. بتعتمد على كم من نوتة موسيقية بإيقاعات سهلة، وبالتالي والكلام اللي كان فيها كان مباشر وسهل ومستصاغ للناس، مش فج، ولكنه يعني بيعبر عن إيش كان بيصير يوم بيوم. فبالتالي الناس كانت تشعر إنه هذا الشيء سهل، سهل لإلها وتعبر عن حالها من خلاله. يعني الناس كمان المؤلف كان يعبر عن حاله، وبالتالي الناس كانت وهو كان منسجم مع الناس، فبالتالي الناس كانت تشعر بأنه هذه الأغاني بتعبر عنها مباشرة، فتغنيها في المظاهرات، في الاعتصامات، في الإضرابات، يعني تستعملها في كل الأوقات. فصارت الأغنية جزء من وعلى فكرة الإسرائيليين يعني تعاملوا معها أكنها سلاح. يعني في بداية الانتفاضة السيارات اللي كانت تحمل المناشير، تعرف البيان إمم. رقم 1 قيادة الموحدة، رقم 2 وهكذا. اعتقل بعض الناس وهم بيحملوا هاي المناشير بكميات كبيرة، اعتقلوا. بس السيارات اللي كانت تحمل المناشير ما كانت يتخذ فيها إجراءات، ما كانت تصادر. الموسيقى لما أنا بقصتي لما اعتقلوني معي الأشرطة الموسيقى، السيارة اللي كنت أسوقها صودرت بقرار من رابين، وقتها هو كان وزير الدفاع. فاعتبروا الموسيقى، اعتبروا الكاسيت زي حمل السلاح. يعني المرات الوحيدة اللي كانت السيارات تصادر كانت لما تحمل سلاح. فعلى هذا المستوى اعتبروا يعني اعتبروا الموسيقى وشريط الموسيقى. فأنت القصد إنك بتقول إنه كان في لإلها دور كبير بالتعبئة تحديدًا. أكيد. أكيد. رغم أنا كيف باتخيّل يعني مش عارف تقنيًا إذا بتساعدنا كمان نفهم هاديك الفترات الزمنية. باتخيّل إنه تقنيًا كان الانتشار محدود، يعني الناس كانت تتبادل الشريط والّا الناس تنسخه؟ بهذاك الوقت كان في شيء اسمه الكاسيت، وهو يعني علبة بلاستيكية هيك فيها شريط مغناطيسي يسجل. وكان المتداول بالمحلات الفلسطينية، كان في محلات دكاكين إمم. بتنسخ هاي الأشرطة وبتبيعها. وكان عندهم أجهزة صغيرة. هلا هذه الأجهزة ما كنت تقدر تصدر تنتج فيها كميات ضخمة، بس كانوا الناس فعليا يعملوا هيك. فكان الجهاز أنت بتاخذ له أي شريط بتحطه عنده، بنسخ لك 3 أشرطة منه. فأنت بدك نسخ من شريط واحد بتطلع منه 3. هلا الناس كانت تنسخ شريط وكمان مرة تنسخ الشريط وكمان مرة، يعني باليوم. يعني أنا رحت لواحد في محل في رام الله بعد ما اعتقلت على قصة الموسيقى هاي وطلعت، فبسأله هذا الشريط يعني شو عملت أنت من هذا الموضوع؟ قال لي أنا لحالي على القليلة نسخت لي شي 50,000 شريط. هذا محل واحد، دكان بمدينة واحدة. فيعني بدك تعتقد أنه ربما مليون أو أكثر من الأشرطة نسخت. فهذا كان شريط يعني بلاستيكي. كمان مرة بتحطه بالجهاز تقدر تنسخ 3 منه، واللي بتاخده من ال3 بتروح بتنسخه بمحل بمدينة تانية. هلأ المستوى
الفني والتقني بنزل في كل مرة بتنسخ، بس ما كان المهم بالنسبة للناس. كانت المهم الناس عمالها بتسمع شو ما كان مستوى الشريط، عمالها بتسمعه. وانت كيف انا يعني انت بتحكي لي قاعد انه الناس كانت تاخذ دور كمان دور بعدكم بفكرة انه تنسخ وتوزع. طبعا كانت تأخذ وتوزع يعني. آه، أبوي واحد من الناس اللي كان عنده الشريط الأصلي، لأنه طلبه وقتها من المحامي، طلب إنه طبعا إيش بنحكي نحن، أعطونا أنت نشوف هالعينة هاي، لأنه الأشرطة تصادرت ما كان في شيء يسمعوه. فأخذوا من المحامي وصار هو ينسخ يودي لأصحابه يعني. مم. وصاروا الناس تنسخ، واحد وهذا يأخذه على السوق وينسخ وهكذا. وصارت الناس تنسخ وهيك كانت الأشرطة يعني تتداول بشكل عام. إن كانت مرسيل خليفة، الشيخ إمام، أحمد قعبور، إيش بدك من الأغاني بهداك الوقت كانت تنسخ بهذا الشكل، اللي هو مش مم. بالشكل التجاري الصناعي الصحيح. وكانوا المحلات الموسيقى مرات على العلن، مرات يخبوا هاي الأشرطة. تروح تقول له عندك الشريط الفلاني، يعني يروزك، هو يطلع فيك هيك إنه بيعرفكش ابن بلد مش ابن بلد، يقول لك استنى شوي، يروح جوا يجيب هالشريط ينسخ لك ويعطيك. وعلى فكرة الإسرائيليين حاولوا يعني يكبروا من هذه القصة ويهولوا فيها ويخوفوا الناس. بذكر اللي واحد من الأصدقاء اللي كان عنده هذه الأجهزة، إنه لموهم كلهم هدول الناس، كل الناس الأصحاب الدكاكين هاي اللي بتنسق أشرطة، جابوهم على المسكوبية في القدس مكان الاعتقال هذا، وهددوهم، قالوا لهم هاي نحن اعتقلنا سهيل خوري، وأي واحد منكم بنسخ هاي الأشرطة أو أي أشرطة أخرى بتحرض بالنسبة لهم على العنف، راح نحبسه. وكان في القانون بريطاني، هو مستعمله قانون بريطاني، انه ممكن الاعتقال بتهمة المساعدة على التحريض على العنف لمدة 10 سنوات. ونشروا هذا الخبر، كان جزء من محاولة التهويل، انه يعني هذا الموضوع ممكن يكون خطير لهذه الدرجة يعني. طب اذا بدي احكي انه هديك فيها فتره كان فيها تعبئه وفيها تنظيمات وفيها احزاب وفيها كتير اشياء وكل اداه ممكن تؤدي لتعبئه وتحفيز الناس للتظاهر والفعل، خاصه انه كان في عمل يعني شعبي اكثر. بعتقد انه في فتره صار فيها انقطاع، يعني إسرائيل سمحت يعني أو تجاهلت فكرة الأغاني والإنتاج الموسيقي، فكثرت الأغاني. بعتقد حتى فكرة إنه حدا يغني اضرب تل أبيب ويمشي تاني يوم على الشارع، يعني بنحكي على حقبة زمنية مختلفة. بعتقد من 2021 وإحنا طالعين رجعت مرة تانية على مستوى اعتقال المغنيين، اعتقال الناس اللي بتغنى بأعراسهم أو بحفلاتهم أو بقاعاتهم، وصولا لمشهد اليوم فعليا إنه الناس ما بتجرؤ في الحفلات والمناسبات إنه تغني. وحتى فعليا إذا في شعار ما بتلاقي المغني لحاله بيطلع بسكت الشخص اللي حكى على المايك بقول له أنا لسه طالع من الحبسة. أنت كيف تقرأ هاي العودة، عودة القمع تحديدا أو عودة هذا المستوى من القمع؟ شوف، هم بالآخر يعني كمان مرة هذا بطلوع ونزول نوعا ما، وهم القوانين موجودة، والإسرائيليين بيقدروا يستعملوا القانون اللي بدهم إياه. يعني أنا بحالتي استعملوا قانون من الزمن البريطاني، قانون بريطاني من سنة 45. فهم بيستعملوا قوانين، بيقدروا يستعملوا قانون عثماني، قانون بريطاني، قانون أردني، قانون مصري، قانون إسرائيلي، أو قانون حكم عسكري إسرائيلي يعني خاص، يعني طلعوه خصوصي، أو وإذا ما فيش أي قانون بحطوك بالحبس الإداري. يعني بالآخر بيقدروا يستعملوا أي قانون لهذا القمع. وفي طلوع ونزول. أنا ما بدعي إني بعرف تفصيل كل حالة بحالة، وإنه إمتى كان في صعود وإمتى كان في هبوط، ولكن عادة كل ما في صعود ثوري شعبي في البلد بيكون في قمع بهذا النوع، زي ما بيقمعوا أشياء تانية، زي ما اليوم في قمع من نوع آخر على مستوى إيش أنت بتكتب على وسائل التواصل الاجتماعي.
هذا ما كانش موجود زمان. اليوم صار هذه تهمة، يعني إنك أنت إذا كتبت إشي أنت معناتك عم بتحرض. فهي نفس الفكرة، عم بتحرض على إشي غنائي أو موسيقي، أو عم بتحرض بالكلمة أو بتحرض بالشعر. آه، أنا برأيي كمان إنه الموسيقى هاي ما راحت، دائما موجودة. ربما وسائل إنتاجها خفت بفترة معينة، تصاعدت بفترة تانية. اليوم بيحاولوا يقمعوا، يعني إذا كان واحد قبل 7 أكتوبر بكتب شيء معين، ما كانوا يعني يهتموا بملاحقته. بعد 7 أكتوبر صار الموضوع مختلف. مغنية في الشمال كتبت الله هو الغالب ولا إيش زي هيك، لاحقوها وصاروا اعتصامات باب بيتها. يعني ففي قصص كتير، في موسيقيين اليوم قرروا إنه يقعدوا برا البلد لأنه مش قادرين، خايفين من الاعتقال. مغنيات وفنانين وإلى آخره. فهم يعني بصعدوا وما في هبات جماهيرية برأيي. وكل ما كانت الثورة بتصاعد كل ما القمع زاد على كل المستويات، وهذا الموضوع جزء منهم. طب بشق تاني من اللي انت بتقوله، بالزمانات كانت يعني عشان تحكي لي انه التعبئة كانت حقيقية واسرائيل كانت بتخاف منها، بتقول لي انه المنتج او المشروع اللي كان بيطلع كل حدا مشارك فيه كان بيكون في التظاهرة، فهو فاهم وجع الناس وفاهم الناس على شو بتحكي، على شو بتتحرك، شو بحفزها، فلهيك بيطلع المشروع كتير قريب من الناس بلغتها بتفاصيلها. اليوم المشاريع عم بتكون كتير بعيدة شوي. هل هذا الحكي بيعني إنه الناس اللي كانت بالزمانات جزء من المجتمع ومنخرطة فيه تحولت إلى نخبة وبينها وبين المجتمع فجوة كبيرة؟ دائما في هذا الشيء، دائما في ناس اللي بتعمل إنتاج معين آه، غير منخرط في الناس بشكل عام، وفي ناس أكتر بالواقع. أنا برأيي هذا الموضوع وين ما في ناس، يعني وين الموسيقي أو المؤلف قد ما هو جزء من مجتمعه. اليوم موجود هذا الكلام. بتحس مرات في بعض الناس إنه بتعمل أشياء بتقول مش عارف هذا الزلمة وين عايش أو هذا الست وين عايشة، يعني عم تعمل شيء يعني ما لهش علاقة بالواقع بتاتا. واليوم موجود. شو هو يعني إن اللي كان، برأيك ملوش علاقة بالواقع؟ يعني إذا واحد اليوم بألف موسيقى آه، وملوش يعني ما في أي تأثير. إحنا اليوم بحالة إبادة جماعية بالتاريخ، يعني ربما لا تتكرر كل، يعني ما في زي هذه الظرف. بعرفش إذا بالتاريخ في إشي زي هيك، أو على الأقل خلينا نقول بالتاريخ الحديث. فغريب إنه موسيقي فلسطيني، مؤلف فلسطيني، يكون عم بيألف إشي ما له علاقة بهذه القصة، يعني أو بهذه الحالة، أو بأنه مئات الناس بتموت كل يوم، تذبح أمام كل العالم. غريب إنك أنت تفكر بأنك تلحن شيء مثلا له علاقة بالمي والشجر والخريف يعني بيكون غريب شوي. بس برأيي إنه حسب كل واحد وين عايش وكيف عايش، وهل هو قاعد في لحاله في شيء هيك في غرفة يعني مغلق على حاله، ولا هو جزء من بتأثر بهذا المجتمع ولا لا. أنا بحكي هذا الكلام نظري، مش بس يعني على المستوى العملي. يعني وين ما كان أنت ممكن تكون في عم بصير في حالة معينة، وأنت موسيقتك يعني بتعبر عن شيء آخر. الموسيقى بتعبر عن الشخص. إذا هو حاسس حاله عايش بظرف معين ومش متأثر بالحواليه، فهو بيعمل موسيقى من هذا النوع. أنت بتعتبر حالك ما وناس، زلت على اتصال مع مع المجتمع، ولا صار في فجوة أكبر؟ يعني مقارنة بالأعوام اللي بتحتفي فيها. يعني أول شيء أنا بعتبر حالي بعبر عن حالي، وأنا تعبيري عن حالي هو بتأثر كل يوم بالإيش أنا موجود، وين أنا موجود، يعني مع مين بشتغل بالمجتمع اللي أنا موجود فيه. بالتالي الموسيقى اللي بعملها
تطلع بتأثر، إلا إذا أنا مطلوب مني أألف بشكل معين. تعرف المؤلفين أحيانا يطلب منهم، يعني يكلفوا بالتأليف مم. بناء على وين في مصادر تمويل. بالزمانات المؤلف عم بحكي بالزمانات يعني بالقرون، المؤلف الموسيقي عادة بيروح على البلاط الملكي وبيشتغل هناك، أو بيشتغل في كنيسة، أو بيشتغل في، يعني في مصدر تمويل له، يعني اللي بيشغله. فبيجي البلاط بقول له اليوم في عنا سهرة، بدي تعمل لي لحنين عشان السهرة هاي. فهيك بألف. فهذا التأليف هو بعبرش بالضرورة عن ذاته، هو مجبور يألف. اليوم في وسائل إنتاج نفس الشيء، اليوم بوسائل الإنتاج خلينا نقول العربية، شركة الإنتاج بدها تبيع. هلا إذا فلسطين بتبيع فبنتج لفلسطين، إذا فلسطين ما بتبيع بنتج لإشي تاني. الهدف من الشغل هذا يا أما الربح، يا أما في هدف آخر. واحد يعمل فيلم، والفيلم اللي عامله بده موسيقى من نوع معين، فهو بطلب من المؤلف يألف مم. هيك. المؤلف، أنا واحد من الناس اللي يعني ما باخذ تكليف بالموسيقى. بألف لما أنا بدي ألف، وبألف إشي بيعبر عني وعن مشاعري بهذا الوقت. فبالتالي بألف موسيقى اللي بتعبر عن هذا الوقت. في موسيقى بألفها حتى إن أحيانا ربما لا ما بقدرش أصدرها باسمي، يعني موجودة، يعني زي اللي كان موجود بهداك الوقت بالانتفاضة الأولى. إحنا ما كنا نحط الأسماء الناس، ما كنا نقول مين بألف إيش ومين بكتب إيش وإلى آخره، لأنه كله كان معرض للاعتقال. فحتى يعني عمل موسيقي راقص اليوم، إذا بترجع للأرشيف وتطلع على الأشرطة، بتطلع على الأعمال، على النشرات، تحت اسم المجموعة، ولا حدا بيعرف. وحتى اليوم تتعامل الناس مع ألحان معينة إنه هذا فولكلور، ربما يكون تأليفي أنا، بس هو مش معروف إنه تأليفي لأنه ما كناش نحط الأسماء. مم. واليوم بنرجع كمان نفس الحالة، إنه في بعض الحالات بنطلع أغاني معينة ما نقولش مين بيعمل إيش، لأنه قد يعرض الناس اللي بهذا العمل للاعتقال، خاصة الإشي المسموع. مم. أنت ما بتعمل فيديو كليب، أو فيديو كليب ما بتحطش صور الناس اللي اشتغلت في هذا العمل، بتحط صور مم. من نوع آخر. إيه، فهذا هيك الواقع. فأنا برجع أقول إنه أنا بألف موسيقى اللي بتعبر عن إيش بيصير اليوم، لأني أنا عايش هذه الحالة يعني. إيه، ممكن واحد موسيقي يكون عايش ب ممكن تسميه برج عاجي مثلا، ومش شايف إشي وبس بده يعمل موسيقى لأجل الموسيقى. وهذا يعني هذا جدل كبير عالميا، إنه هل الموسيقى لأجل الموسيقى ولا الموسيقى لأجل شيء تاني. حتى إذا كان الموسيقى لأجل الموسيقى، أي موسيقي بده يألف موسيقى حتى لأجل الموسيقى فقط، أكيد بتأثر بالمحيط تبعه، ورح تطلع هاي الموسيقى تعبر عن شيء معين. إذا كان هو مش مكلف ليألف شيء خاص، يعني إذا هو حر بالتأليف، الموسيقى بتطلع بتعبر عنه. أنا من جيل فعليا، يعني لو لم أجتهد عشان أفهم الموسيقى أتذوقها، أدور على السينما، أفهمها، أسأل عنها، مثلا ما كنت بعرف شيء. نفس الشيء الرسومات، نفس الشيء اللوح. بعرفش إذا دايما كانت هيك، يعني كيف بتوصفوها وبتحكوا عن فترات زمنية ما، لما بتحكوا عن لوحة ولا عن فيلم ولا عن عرض فيلم ولا عن كاسيت، بكون أتخيل إنه في شيء بيطلع البلد كلها عارفة فيه بتحكي فيه. إحنا جيالنا طلعت وكبرت فعليا ما في ثقافة، وبفهم فعليا إنه هاي كل فكرة الفنون بالحروب وبالاجتياحات وبالانتفاضات يعني تهمش على جنب، أو بتصير على هامش الحدث الأكبر، قدام الأخبار وقدام المعاناة وقدام حاجة الناس للشيء. بس إمتى بطلت متاحة فكرة
هذه الفنون للمجتمع ككل، لشعبنا ككل. ليه أنا فعليًا ممكن حدا يعمل فيلم عن طول كرم وما يعرضوش في طول كرم، يعرضه في مهرجان برّا أو يعرضه في مكان ما؟ كيف حدا فعليًا ممكن يألف موسيقى ما وهو بعينه أو براسه فعليًا إنه Spotify أو يوتيوب المشاهدات والاستماعات كيف بدها تكون عليه؟ ب هذا دايمًا كان موجود، هذا موجود بكل الفنون، بكل البلاد، هذه حالة طبيعية إنه الناس المجتمعات هي اللي لازم تجتهد عشان توصل لهذا المستوى من هذا النوع من الفنون والثقافة. مش سهل الجواب على هذا كل حال أنا مش سامع حالي في السماعة. مش سهل الجواب على هذا الموضوع، بس الطريقة الطبيعية هو إنه بصير في إنتاج، في حدا بيدفع حق هذا الإنتاج، أو الموسيقي لحاله عم بينتج لحاله بده عائد. هذا الإشي الطبيعي. هلأ في الحالات النضالية معظم الناس اللي بتعمل هذا الشغل من الموسيقى بتعمله بدون هذا الاعتبار، بدون اعتبار إنه هذا شو بيكلف وشو بيجيب. وعادةً بنعمل بشكل متواضع إنتاجيًا، يعني ما بيكون في بهرجة، ما بيكون في آلات كتيرة، ما بيكون في، يعني أنا بلحظات معيّنة كنت أسجّل شغلة في أجهزة بيتية، بهداك الوقت ما كانش إشي سهل، وأحيانًا أنا أسجّل أكثر من آلة، أسجّل آلة وأضيف آلة تانية بعدها على تراك آخر. يعني العمل كله ممكن يكون مبني على شخصين 3 يعني ويصدر، مقابل إنه مرات الإنتاج ممكن اليوم بيكلف، تعمل أغنية ممكن تكلف $100,000، وبالمقابل ممكن تعمل أغنية ببلاش. ببلاش بمعنى إنه الناس اللي بتشتغل على الموضوع هي متطوعة. فعشان هيك هون بنيجي بنقول إنه أحيانًا بيكون جزء من العمل النضالي، لأنه العمل النضالي هو عمل يعني بشكل عام هو عمل مجاني، الناس بدها تناضل مش بمقابل، يعني مش مدفوع لك أنت عشان تناضل يعني. طبعًا في ناس مرات بيكون مدفوع لها إنه يعني عشان بدها تكمّل، بدها تعيش يعني من خلال هذا، وهي يعني مناضل محترف خلّينا نقول. بس بشكل عام بالموسيقى، الناس اللي بتعمل موسيقى وبتصير جزء من حالة شعبية، بالغالب هي طوعية. آمم، وبرأيي هذه بتكون صادقة أكثر، لأنها هي مش معتمدة على آآ مين يدفع مصاري ومين يموّل وإيش بده هو بالنتيجة من هذا الموضوع. الموسيقى الأكثر صدقًا هي الموسيقى اللي ما عليهاش شروط. الشروط يعني لا هي شروط سياسية ولا هي شروط إنتاجية ولا هي شروط لأي اعتبار كان. بتكون صادقة إنه عن جد الموسيقي عم بيعبّر عن ذاته في هاي الموسيقى، ومش حاسب حساب لأي إشي تاني، لا للانتشار كيف بده يكون، ولا للبيع، ولا للربح، ولا لغير ذلك. فيعني الموسيقي بالتالي بهون بيكون أكثر صدقًا عن ذاته يعني. ما وهذا بعرف الحكي بنفع إذا بنفع يعني شوي، بدي أجرب أنا بدنا نساعد بعض، لأنه هاي القصة صعبة، يعني هذا نقاش نخبوي على مستوى كل النخبة الفلسطينية، بعرفش إذا دايمًا كان موجود، بعرفش إذا النخبة دايمًا بتحكي عن مشاكلها زي كأنها مشكلة حديثة، بس هي مشكلة دايمًا موجودة. بس مثلًا بالرسومات، حدا فعليًا بيرسم لوح عن رموز فلسطينية، تمام؟ وبكون في قصة أو في حدث ما أو في شهيد ما ورسم له رسمة، وهذا الرسمة قيمتها مع الوقت أو بخليها على جنب أو ببيعها بآلاف الدولارات على سبيل المثال. وبيهتم إنه يعرضها في معارض ما. أهالي البلد اللي صار فيها الشهيد ما بيعرفوا عن الفنان ولا بيعرفوا عن اللوحة ولا شافوها. هذا اللي باحاول أقوله. فأنا فعليًا بطّلت فاهم يعني شوي مع الأونلاين مع الأشياء المواقع والgalleries اللي بتنعرض، صرنا نشوف هذه القصص والناس تتفاجأ. وفعلًا أنا ما عندي إجابة. يعني إذا فلان رسم رسمة طبيعي إنه يكون حقها فعليًا آلاف الدولارات وهي قائمة على فكرة قائمة على رمزية محلية موجودة عن شهيد أو وجه شهيد ما. أوكي، وبنفس الوقت باعرف إنه العمل الفني بسوق بالمجال الفني في له قيمة ما، وكل ما عليت قيمته كل ما عليت قيمة حتى محتواها وتفاصيلها. فأنا لإلي
يعني قلت لك في مجموعة من الأسئلة اللي هي قد تسمع كليشيهات، بس هذا واحد من الأشياء اللي دايما بنضل نفكر فيها وما عندنا إجابة عنها. وبعرفش إذا عندك إجابة عنها أعطيني إياها، إذا لا تعال نفكر مع بعض فيها. شوف عندي إجابة، بس مش كل الفنون نفس يعني مش كل الفنون إلها نفس الإجابات. الفن التشكيلي والرسومات إلها آلية معينة، وبدي أقول لك إنه الرسومات هذه مش إنه الناس ما كانت تعرف عنها وما كانتش، بالعكس، يعني كانت أكثر تداولا، ولكنها كانت تتداول مش من خلال اللوحة الأصلية، من خلال الملصق، البوستر يعني. مم. يعني كان الفنان يرسم هاي الرسمة وبعدين تنتسخ آلافات وعشرات الآلافات من النسخ الملصق، وهذا متاح لكل الإنسان. وإذا أنت بتيجي بتقول مثلا فترة السبعينات والثمانينات والانتفاضة، كل بيت بتلاقي فيه لوحة ملصق لفنان مشهور. ربما ما كانش مشهور بهداك الوقت، بمعنى ما كانش فيه له مقابل مادي، بس هو كان مشهور على مستوى الشارع. هو مشهور، ربما الناس ما بتهتم بالاسم، يعني بتلاقي هي مهتمة بهاي اللوحة. يعني إذا بدك تيجي تقول مثلا جمل المحامل لسليمان منصور، مم. ما كانش في بيت بتلاقيه إلا بتلاقي يعني كل بيت والتاني. زي الشريط اللي أنا عملته، ما في بيت ما كانش موجود هذا الشريط. هل كان في له عائد مالي؟ لا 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 لا، سليمان منصور ولا لا إلي كان في عائد مالي. آه، لاحقا هذه اللوحة بيعت بالملايين، ربما مش بالملايين، بالالافات، ربما ما وصلناش لسه للملايين على المستوى الفلسطيني. اليوم صار سيما منصور مشهور، وحمد لله انه اليوم هو بعايش، لانه عاده بتاريخيا معظم اللوحات الفنيه بتصير مشهوره وبتصير غاليه بعد ما يموت الفنان. هذا مش عم بحكي عنها بس، عنا حتى بالعالم. يعني ياما في قصص فنانين ماتوا وهم فقراء، واليوم بتسأل عن اللوحة تبعته والله راحت ب10 مليون، راحت ب20 مليون، وهكذا. يا ريته هو عايش مسكين. بالمرحلة الأخيرة، يعني خلينا نقول 20 سنة الأخيرات، صار في تسليط ضوء على على الفنانين الفلسطينيين من خلال آليات معينة. هلا مش مجال أن ندخل في تفصيلها، بس صار في اهتمام بهذا المجال. صار يعني يعطى الفنان الفلسطيني حقه أكثر. مم. هلا أحيانا لما يصير في مجال لهذا النوع أو هذا المقابل للعمل الفني، ربما في بعض الفنانين بيطلع عن الحالة اللي كان فيها أول، بصير إنه هو يقل بالإنتاج، يصير يفكر أكثر بعمل أي شيء أكثر فنيا أعمق. نفس الشيء بالموسيقى، ربما يصير في شيء أكثر عمقا. يعني الأغاني اللي كانت تطلع بالانتفاضة ما في وقت للتفكير بالنوع الموسيقى والصورة الموسيقية والتوزيع كيف بده يطلع والى آخره. كان الكلام يعني بيوم واحد ممكن أنت تطلع تركب لحن على كلمات معينة وبدك تصدره زي اللي بيصدر منشور، بدك تخلص منه يعني وتطلعه بالوقت المعين اللي يأخذ الأثر المعين. مم. كانت اللوحات الفنية تعمل هذا التأثير. إن كان سما منصور، نبيل عناني، كان المغني، يعني اسماعيل شموط، يعني يعني بديش اجيب هلا مليان في فنانين كان لوحاتهم تشكل يعني على المستوى الشعبي. كمان مرة بقول لك الناس تعرفها، مفهوم. معلش بدي للناس أقاطعك. تعرفها. هذه حقبة زمنية، هل بنطبق هذا الحديث نفسه على حدا جديد اليوم اللي هو ما في بوستر، ما في هذا النشر الكثير؟ أنا المفروض أتعاطى، يعني أنا بالنسبة لإلي لوح سليمان منصور، لوح إسماعيل بالنسبة لإلي هذا جزء من روايتي، يعني هذا جزء من الرواية الفلسطينية. بتبع هذا السوق أو بحاول أفهمه يعني، بس ما عنديش هذا، مش حاسس إنه في تناقض، بالعكس بكون مبسوط. بس من مكان تاني لما صار المنطق منطق تجاري، صارت كمان هذه الفجوة اللي أنا بحكي لك عنها. وبنقدر يمكن نروح أكتر ناخدها على مستوى السينما.
اللي هو كمان بحس انه كيف يعني بنعمل فيلم عن الوضع فرضا في طول كرم وبنعرضش اول مرة في طول كرم؟ يعني هاي بعرفش اذا عندك اجابة عليها، صعبة هاي، لازم توافقني فيها. شوف الإنتاج السينمائي يعني بدك تحطه شوي على شقة، لأنه مش سهل إنك أنت، طبعا سهل إنك تقدر تمسك تليفون وتعمل فيلم، بس برأيي إنه يكون فيلم ناجح تكلفته مش إشي بسيط، مم. يعني المستوى التكلفة مقابل إنه كل يوم تقدر تعمل أغنية. يعني خليني أحكي لك أكثر على الإشي اللي أنا مطلع عليه أكثر أو بعرف تفاصيله أكثر. يعني بتقدر تيجي تقول اليوم ما فيش أغنية زي ما كان في، لا في يعني موجود الأغاني هذه، ربما طابعها صار مختلف، منتجينها صاروا مختلفين. يعني بدي أقول لك يعني كان كمثال، في مرحلة معينة الأغنية غير عن المبادرات الفردية اللي كانت تصير بفلسطين، كان في منظمة وراء الإنتاج. يعني كان في نوعين من الإنتاج، واحد اللي بصير في إذاعة القاهرة، إذاعة صوت فلسطين، في المهجر، واللي كان كل الأغاني الثورية تطلع من هناك، مؤلفينها جزء كبير منهم مصار ولا كان ينتج بمصر. كذلك كان في إنتاج بمنظمات أخرى بيصدر في لبنان أو يصدر في سوريا، وهذا كنا نسمع عبر الأثير، فهذا كان جدا شعبي ومتواجد عندنا. وكان لما تلقط معنا القناة يعني نكون نحن سعداء جدا، لأنه كان بيحاول في دائما تشويش عليها. وكمان كان في إنتاج من نوع آخر اللي هو الفرق الرسمية، زي فرقة العاشقين. يعني بمرحلة معينة مم. بالسبعينات لأول الثمانينات كانت فرقة رسمية يدفعوا للناس هذول رواتب عشان ينتجوا الموسيقى والأغاني، فهذا كان موجود. هذا اليوم مش موجود على المستوى، خلينا نقول الرسمي تبع منظمة التحرير، ولكن في أغنية بديلة صارت اليوم، اللي هي أغنية الطابع الإسلامي، لأنه صارت قيادة النضال هي أكثر قيادة تنظيمات إسلامية. كذلك الموسيقى صارت هون، فربما أنت بتسمعهاش أو أنا بتروقليش بالضرورة، ولكنها موجودة وبتروق لكثير ناس من المجتمع. أعداد ضخمة من الناس بتحب هذا النوع من الأغاني. وهنا نفس الشيء زي ما كان قبل، في فرق محلية وفي فرق خارجية. كان في فرق بغزة اليوم أكيد يعني مش موجودة أو صعب إذا أنها تنتج، ولكن في فرق بالخارج، في فرق بلبنان هذه بتصدر بهذا الطابع من الأغاني. فالمسؤول عن هذا الإنتاج تغير، ولكنه موجود. زي ما قلت كمان انه في ناس لسه بتنتج اغاني وبتنشهر هاي الاغاني، واليوم صار اسهل انك تنتج لانك صرت في، يعني تقنيا صار اسهل، بطل بدك معدات مكلفة جدا عشان تنتج اغنية. يعني انت لحالك ممكن اليوم ببرامج كمبيوتر معينة تقدر تنتج، واصوات اليوم متوفرة. يعني اذا انت عندك شوية معرفة موسيقية بتقدر تنتج اغاني لحالك. اذا انت مغني لحالك تقدر تنتج اغنية وتنشرها على اليوتيوب وتحطها وتمشي. وهذا الكلام موجود اليوم. يعني هو مش ولكنه، والناس اللي بتنتج هاي النوع من الأغاني هي ما بتهتم إنه قديش جابت في يوتيوب ولا سبوتيفاي. يعني مش هون هو الأساس. مش كمان مرة بنرجع لأنه مم. مش المربح هو الأساس، ولكن في نوع مجموعة أخرى من الموسيقيين اللي معنيين يعملوا موسيقى فيها أكثر جهد، خلينا نقول أكثر عمل أعمق، وبتهتم لأنه مصدر دخلها الأساسي هو هون. يعني في الموسيقي المحترف اليوم بهمه إنه طيب هل راح يطلع له مدخول من المشاهدات ولا لا. وفي ناس بهمهاش هذا الكلام، لأن هي بتعتبر حالها كمان مرة كجزء من الحالة النضالية. في هذا العمل بيأخذ هذا الطابع، وفي هذا العمل بيأخذ هذا الطابع. وقليل من الناس اللي يعني بيندمجوا بالشغلتين، انه هو محترف وبهمه هذا المدخول، وبنفس الوقت بهمه هذا التأثير على الجماهير. انت وانت قاعد بتحكي فعليا تعرف يعني زي كأنك
ضربت فيوزات كهرباء هيك، ضربتني كهرباء وصحصحتني شوي، لأنه انتبهت إنه حتى أنا وهسه قاعد باحكي معك لمّا بنحكي على الأغنية الوطنية بنحكي على نوع ما أنا باحبه أو قُدِّم لإلي يوم من الأيام على إنه هذا هو الأغنية الوطنية، أو هاي هي الأغنية الوطنية في حينها. ويمكن لإنه كان في مشهدية ما وفي رومانسية ما في حينها فارتبطت كمان بهذا المشهد كلّه، بس كمان إنه إحنا لمّا بنيجي بنقول ما في إنتاج اليوم مش دقيق، في إنتاج لا مش ضخم دقيق. بس ممكن إنتاج أنا صحيح. باحبوش. أو إنتاج يعني مثلًا جودته ضعيفة أو إنتاج مش منتشر كفاية، بس في إنتاج يعني موجود وحاضر يمكن. منتشر كتير، آه. منتشر كتير، وبتلاقيه يعني فيش اليوم إذاعة أو تلفزيون ما بيحط أغاني يعني بالآخر، أو بداية النشرة بيكون في أغاني. كمان مرة الإنتاج اليوم سهل، يعني بوقتنا لما مش بوقتنا، يعني أنا لساتني بنتج، بس القصد إنه اليوم آه، أنا اليوم قاعد في استوديو بقدر أنتج موسيقى بتقنيات عالية في مؤسسات. بس اليوم أي واحد بيقدر كمان عنده لابتوب وبرنامج وشابكه على شيء جهاز هيك صغير كيبورد، بيقدر يعمل أنواع مختلفة من الموسيقى وينشرها لحاله. نحن ما كناش ننشر، يعني طريقة النشر تبعتنا بوقت خلينا نقول السبعينات الثمانينات لازم يكون لك تطبع شيء يعني. يعني إمم، إمم، بالآخر إمم. أنت بتعرض حالك يعني أنا كيف مثلا أعتقد لأنه ما كان في تنتج تنتج لك 5000 شريط، مش بالماكينات هدول اللي بنسخوا واحد لواحد، بتروح على نوع من شركات الإنتاج وبتنسخ. وكان كل الأشرطة بهداك الوقت تنسخ بشركات إسرائيلية، وما كان عندها مشكلة الشركات. الشيخ إمام، مرسيل خليفة، أحمد قعبور، كل أغاني وطنية كانت تنتج في شركات. يجي الشركة الفلسطينية تروح تنسخ 10,000 شريط من هذا الشريط وتبيعه بدون حقوق بدون هذا، ولا ما في إشكال. وعشان هيك نحن لما وصلنا لهذا الإشي بهداك الوقت كان في قرار، أخذ قرار إنه لا، وقفوا هذا الشيء، بدنا نقمعه. آه. طب عندك تفسير ليش في بداية الإبادة حدث كبير مثل اللي إحنا عشناه غاب هذا المشهد تمامًا؟ يعني ما مقارنةً. غبش، ما غاب. غاب، لا ما غبش. كمان مرة أظني أنت جاوبت على هذا التساؤل، إنه غاب أنت بتفكر إنه آه، الجهة اللي أنت بدك إياها تنتج لك موسيقى وأغاني من نوع معين، يعني غاب من كل هذه المجموعة اللي أنت بتتوقع منها تنتج موسيقى، لأ، ولكن المجموعة هاي صارت محل تاني. معلش أنا هون بدي أختلف معك هلأ هادي. باعتقد في الأشهر الأولى غاب جدًا مقارنةً فرضًا بالأشهر الأولى من الانتفاضة التانية، ومقارنةً بهبة الشيخ جراح فرضًا. إحنا بنحكي على مشهد، يعني أنا باسألك إياه وبافكر إنه كمان الحالة أو المزاج العام الشعبي ومع مزاج فعليًا الفنانين قديش ممكن يأثّر على الإنتاج. بس باعتقد إنه حتى الأغاني اللي رسخت هي ممكن تكون فلسطينية أو عربية بالشهر التالت لطلعت أو بالشهر الرابع لطلعت، بس إحنا كان في إبادة موجودة شهر وشهرين و3 وما كانش في دور أو ما كانش في حضور للموسيقى بإيصال رسائلنا كما زي ما بتحكي يعني. أنا برأيي أنت بتتحدث عن أول شيء وسائل الإنتاج العربية، تاني إشي اللي هي في قرار سياسي هون، تاني إشي وسائل الإنتاج الرسمية خلينا نقول فلسطينيا كمان في قرار. إمم. فأنت مش راح تلاقي هذا الإشي بالتلفزيون الفلسطيني ولا راح تلاقيه في المنتجين العرب. كمان مرة بقول لك المنتجين العرب هو ما بيعمل هذا الشيء بالغالب. هلا ما بدي أحط بذمتي إنه يعني بس لهدف تجاري، بس هو عن جد ببيع، بنتجه، ببيعش بنتجوش. إنه يعمل أغنية عن العروبة والعرب وعن محمد الضرة مثلا، والله بتبيع هاي الشغلة منيح. أنا برأيي في قرار إنه هون اللي عمل هذه المعركة نحن بدنا عندنا موقف منها، فبالتالي ما بدنا ننتج. يعني في، لأنه شو التفسير الآخر يعني؟ ليش فيش اليوم أغاني عربية؟ ليش العرب صامتين؟ مش بس الأنظمة والشعوب والفنانين صامتين.
مين عمل أغاني يعني؟ قليل إذا طلع أغاني. أنا بديش أحط كمان مرة بذمتي إنه ما ما فعلا طلعش. قليل، لا لا، حط بذمتك وذمتي، آه. قليل جدا. على هذا الصعيد أنا برأيي لأنه مين قائد المعركة، وفي موقف. بس من ناحية تانية في كتير أغاني طلعت مش من يعني وسائل الإنتاج الأساسية، أو مش الوسائل الإنتاج الرسمية أو الشركات الإنتاج. آه، ما عندي تفسير أو يقين واضح إنه هذا كان قرار سياسي أو خوف أو موقف أو ببيعش أو ما بعرف. طب من مكان تاني، قضية المزاج ونفسية الناس. عادة الأغاني، أو صح إذا أنا بحكي هيك أو لا، الأغاني أو هذا النوع من الفنون بيطلع من مكان قوة. فالناس حتى أنت حضرتك كيف تفضلت بتقول بالمظاهرات، كان المؤلفين بيطلعوا في المظاهرة فبرجعوا بيعملوا كذا كذا. بس حدا حضر جنازة أو حدا حضر مثلا مجزرة، بكون عنده قدرة يكتب ويألف ويلحن ويحكي. ممكن. أنا بدير بالك أنا ما قلت إنه الفنان بشارك بالمظاهرة وبرجع بكتب. هو حاليا صحيح، ولكن أنا كنت عم بقول كمان إنه منخرط. على رأس المظاهرة بتكون الأغنية عم تغنى. مم. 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 يعني الأغنية اللي على سبيل المثال نزلنا على الشوارع، وليد عبد السلام، أسعد الأسعد، كانت تغنى بالانتفاضة. يعني أول ما صارت الانتفاضة ونزلت الأغنية هذه، الناس بداية الانتفاضة تغنيها. أغنية أنا كنت عاملها مثلا صوت الانتفاضة أعلى من صوت الاحتلال. آه، هذا كانت جزء من أول المظاهرة، تبلش المظاهرة في الأغنية هاي. لما كنا أنا كنت طالب في جامعة برزيت أول الثمانينات القرن الماضي. أول ما تبلش أي مظاهرة كانت تبلش بأغاني الثورة، جر المدفع في دائرة، بلشوا يغنوا هيك وعلى الشارع هيك تبلش التظاهرة. فيعني كمان مرة هذا خليط يعني بين إنه الناس بتغني هاي الأغاني، وإذا أنت كنت موجود هناك ترجع أنت تصير تألف وتعمل أغاني جديدة بهذا الإشي. وحتى لو أنت مش موجود بالمظاهرة، بس أنت جزء من، عادي طبيعي، أنت إنسان طبيعي بالمجتمع تبعك، فبتعبر عن ذاتك وبتعبر عن الناس بهذا الكلام. هون هلأ دايما في وقت، يعني مش على طول تطلع الأغنية، بصير الحدث تطلع الأغنية تاني يوم. في وقت مرات كمان في يعني وقت لواحد بده يكتب كلمات، واحد بده يألف موسيقى. كل ما كانت الأمور أسرع كل ما كانت الأغنية أكثر سطحية. أنا مم. هيك برأيي. طب بالمشاهد الحزينة بتستحضر كمان أغاني كانت الناس ترددها وتغنيها؟ ترددها لا، برأيي ترددها يعني ربما بعد فترة بتصير الأغنية معروفة ومشهورة، وبالتالي تصير الناس ترددها كجزء من لأنه الناس بتغني أغاني الحزن. بس هي بتكونش يعني بالغالب الأغاني الأكثر ثورية واللي هي محرضة للناس على الثورة هي اللي بتأخذ أكثر يعني بعد، وبتصير أكثر شعبية. بس الناس بتغني أغاني الحزن. هلا أحيانا بيصير إنتاج عميق جدا. يعني العمل الغنائية اللي عملناها أنا ألفتها من كلمات إبراهيم نصر الله السنة الماضية، اسمها مريم غزة. وعمل غنائي طويل من 20 دقيقة للأوركسترا مع جوقة من 120 شخص. هذا ما بيجي بالساهل. بس الكلمات آه، مؤلمة جدا، لأنه بتحكي عن كل عن المذبحة. وعمل موسيقي عميق يعني مش بسيط، وما أظنش صار بفلسطين هذا النوع من العمل. وهو طلع في ظل الإبادة. والآن في كمان كلمات جديدة ربما تطلع يطلع عمل تاني. هلا هذا العمل آه، ما فيه، خلينا نقول فيه قوة وزخم وعنفوان ولكنه هو مش محرض. هذا مش عمل اللي بيغنى بالشارع. العمل اللي بأثر بالشارع مباشرة هو العمل اللي بيكون سهل،
ليش بنقول أغنية شعبية؟ القصد إنه تردد من قبل الشعب، ما بدها فنان وجوقة محترفة أو متدربة على أدائها وغنائها وإلى آخره. عندك ما سؤال؟ نعم. أنا جايب لك ترك من الأسئلة إذا ولا إذا يهمك. ملاحظ. ولا يهمك. في مرحلة الانتفاضة الأولى وفي مرحلة الانتفاضة الثانية. بعتقد الانتفاضة الثانية مع تطور التكنولوجيا ومع الاستديوهات اللي كانت موجودة بكل مكان، وحتى سعر الأغنية الرخيص وتداخل الشيء التجاري مع الشيء الثاني. يعني في طول كرم كان عندنا استوديوهين بجوز غطوا الضفة الغربية كلها بالأغاني والأناشيد في حينها، لا كل شهيد ولا كل شخص ولا كل بطل ولا كل كذا. تفضل. بالانتفاضة الثانية أنت الانتفاضة قصدك. الثانية مع ذلك الارشيف الكبير الضخم من الانتفاضة الثانية مش موجود اليوم، مش حاضر، أو الناس ما بتستحضره زي ما بتستحضر الانتفاضة الأولى. الإنتاج اللي صار بالانتفاضة الأولى، البعض بيحكي فعليا عن جودة موسيقى وجودة غناء وجودة أعمال وإنتاج. وفي من مكان تاني أنا بجرب أفكر إنه في إشي له علاقة بالمزاج وبالحالة السياسية العامة. الانتفاضة الأولى ممكن تكون خلصت أو دخل عليها أوسلو، فكان لسه في عنفوان الناس بأنه هنالك منجز ما وفي إنجاز ما وفي حالة من الاستمرار. الانتفاضة الثانية فعليا انتهت بحالة من الضعف إذا بنفع نحط ما بين قوسين هزيمة، تشويه لإلها، اللي كمان نال من إنتاجها كلياته. ونادرا اليوم ما يتم استخدام واحدة من كلمات الانتفاضة الثانية أو واحدة من أغاني الانتفاضة الثانية مثلا اليوم، بس بنستخدم كتير الانتفاضة الأولى. آم، أول إشي أوسلو ما كان يعني هو القمة، يعني هو أوسلو أجا أجهض هذه التجربة. هذا موقف سياسي وهذا موقفي، بس قصدي على مستوى حالة شعبية على مزاج يعني. على مستوى حالة شعبية أنا برأيي انتهت التجربة بأوسلو. أوكي. يعني وانتهت خلينا هلا أنا بجاوبك موسيقيا. التجربة الموسيقية كمان انتهت بأوسلو، لأنه كان في شعور بالخذلان، إنه أنت عندك كل هذا المد الثوري، والموسيقى جزء منه. وبعدين تيجي هاي الاتفاقية. هلا لبعض الناس كان خذلان، لبعض الناس إنه توجت العملية بإنجاز، ولكن التجربة بتقول إنه هذا الإنجاز فشل. فبالتالي يعني نحن عم نحكي عن الموضوع بعد 30 سنة، فبالتالي بتقدر تدعي إنه هذا فشل. مش بس تدعي، يعني الواقع بيقول إنه هذا الإشي مم. فشل. اليوم وإحنا بنعمل هاي المقابلة في تصويت بالكنيست على ضم الضفة الغربية، فشو معناته هذا الكلام؟ إنه انتهت أوسلو. إيه، بالتالي بس أنا بدي أقول لك عن الشعور اللي كان بهذاك الوقت. شعوري أنا كموسيقي ومؤلف إنه يعني أجهضت هذه التجربة وكان في خذلان. بس فعليا اللي صار بعد أوسلو إنه آم، بلش يصير في إنه أوكي نحن حققنا إنجاز على المستوى الوطني، والآن بدنا نبني الدولة، وبطل في اهتمام بالموسيقى الثورية. اليوم بدنا نهتم بالموسيقى اللي يعني الرسمية أكتر، الموسيقى هلا كمان ظهر تلفزيون فلسطين وإذاعة فلسطين اللي هي في الداخل، مش الإذاعة الثورية صوت فلسطين اللي ثوري في الخارج. بلشنا نسمع نوع أغاني، نوع آخر من الأغاني ونوع آخر من الموسيقى. بلشنا نسمع شوية بما يشبه الموسيقى اللي كانت تجينا من الأردن، يعني مؤلف البلاط خلينا نقول، يعني طول النهار بمجد في الرئيس والزعيم والقائد التاريخي والى اخره، بغض النظر مين هو يعني. ولا تزال هذه موجودة اليوم، يعني بتلاقي موسيقى اللي كانت تتمجد بأبو عمار واليوم بتمجد بأبو مازن. وبلشت الموسيقى الأكثر تفوت على الشيء الأكثر تجاري. بدك تنتبه لشغلة كتير مهمة، إنه فلسطين تجربتها الموسيقية بشكل عام لحد فترة تاريخية معينة كانت الإنتاج الموسيقي هو ما يسمى بالبديل، رغم أنه هو ما كانش البديل، هو كان الأساس.
يعني الإنتاج الموسيقي الفلسطيني صحيح. صحيح. هو كان وأنت الإنتاج وأنت صاروا يسموه بديل، وأنت بطل أساسه صار بديل. يعني هذا الحكي بالعالم العربي موجود، لأنه في وسائل إنتاج وفي ناس بتروح بتعمل موسيقى اللي ما حداش بيهتم فيها، عادة بتكون موسيقى أهم وأعمق وأحسن، بس بيكونش يعني بيكونش عليها آه، اهتمام أو إمم. موافقة على إنتاجها، فتسمى إمم. بديل لأنها سياسيا برا الخط، زي الشيخ إمام خلينا نقول. يعني ما حداش كان ينتج للشيخ إمام، يقعد في هالدار يجمع حواليها الناس ويطلع على الشريط وينتشر. ما حدا عمره أنتج له، يعني ما في استوديو أنتج للشيخ إمام، ربما مرة واحدة في شي حفلة بفرنسا، إشي أجنبي يعني، أما العرب ما كانوا ينتجوا. آمم، فالظاهرة العامة بفلسطين كانت هي ظاهرة الموسيقى مش شركات الإنتاج، بس في محاولة إنها تفوت شركات الإنتاج على فلسطين، ربما بعد قصص هدول المسابقات العربية، Arab Idol وGot Talent ومش عارف شو، ولما فاز محمد عساف بلش هيك يصير في إيه، والله نحن ممكن نكون جزء من هذا الحالة. بس لحد اليوم ما في هذه الحالة، ما في شركات بتنتج بفلسطين، وإذا حدا بده ينتج بروح بحاول يفوت ويصير مطرب مشهور بين قوسين، وحدا ينتج له في الخليج. بس ضلت فلسطين نوعا ما محافظة على هذه الحالة نوعا ما، وما ظهرت. لحسن الحظ انه ما ظهرت، يعني انا مش عم بقول انه هذا إشي كتير منيح انه ما تظهر الوسائل بس، ولكن وسائل الانتاج الفلسطينية وتطغى على المشهد وتصير هي تقرر شو إمم. بيطلع وشو بيطلعش. إمم. إمم. بس التأثير العربي هو كبير علينا، يعني مش سهل، وطموح أي واحد هيك فنان صغير صاعد إنه يصير مطرب مشهور وتتبناه شيء شركة إنتاج ويصير غني. بس بشكل عام المشهد الموسيقي الفلسطيني هو ما يسمونه بالعالم الرسمي البديل، بس هو فعليا هو يعني أنا حبيت هيك بس أحط هذه على جنب، لأنه هذه مهمة، مهمة طبعًا. إنك أنت عشان تفهم كيف الموسيقى بتسير وبتنتج. فبرأيي هلا هون كمان طلع مجموعة من الشركات أو الاستوديوهات مع كمان تطور التكنولوجي وتغير التطور التكنولوجي من انالوج لديجيتال، يعني من للرقمي، صار في مجال انك انت تنتج خلال كمبيوتر، وهيك صار في هدول نحكي أي الشركات سنين هون؟ هون بنص التسعينات. تمام. وبالتالي لما صارت الانتفاضة الثانية كان صار انقلب هذا الشيء، وكان في استوديوهات صارت تقدر تعمل هذا الشيء، هذا بصير يسهل كتير الإنتاج. انت يعني كمان مرة بترجع على كمان زمان ما كنت تقدر تعمل هيك، يعني في أشرطة فعلية وتحطها وتسجل، ويعني شغل صعب ومكلف. اليوم مع الشيء الرقمي صار متاح. لا، الأغنية كانت 500 شيكل 1000 شيكل وبتتوزع على البلد كلها والناس بتغنيها بكل مكان يعني. بالضبط. هلا هذا الكلام كمان آم، اللي سهله انه بلشت بعد اوسلو بناء السلطة الفلسطينية، وبالتالي شركات والسوق التجاري والى اخره، فصار يطلع استوديوهات اللي تهتم كيف بدك تعمل مصرياتها من خلال الجينجلز، بسميهم جينجلز بعالم الموسيقى، انك انت بتعمل دعايات للشركات. صحيح. وهذه الشركات هي هذه الاستوديوهات صارت مدخولها الاساسي من هون. وهذا الشغل ما بتطلب قيمة موسيقية فنية. إذا بتيجي بتسمعهم، يعني أنا بتمنى يكون عندي شي وقت بركي بعد ما أتقاعد، يكون عندي وقت إني أروح أدرس هذه الإعلانات كيف تنتج فنيا موسيقيا. هي بالغالب يعني الشركة بدها تحط هاي الكلمات، فأنت تحشلي إياهم بشو بأي لحن، بتلاقيهم إنه مكسرات ومش ضابطات ومش راكبات، مش مهم، بس ضبط لي إياهم. هلا على الكمبيوتر بتقدر تظبطهم باستوديو صغير. هلا طلعت ظاهرة إنه كمان مرة زي ما أنت قلت طول كرم ولا بجنين ولا بعرفش وين كمان في حدا عنده شيء زي هيك،
إنه اليوم ابعت لي شو اسم الشهيد ومش عارف شو وأنا جاهز. هذا الاستوديو جاهز إنه بحطك في أغنية، بالغالب اللحن نفسه يعني هو يعني زي ما تقول نسخ من نفس اللحن يركب وعلى نفس الإيقاع على كذا على كلمات تانية بتخص هذا الشهيد. فبعد بيوم من هذا الاستوديو قاعد شغال جاهز، تبعت له اسم الشهيد بكتب لك اياه بظبط لك اياه على هذا. المغني عنده قاعد بغني على هالاسم عنده. يعني لما بنقول وسائل انتاج اليوم بالكمبيوتر عندك اصوات معينه موجوده. الحين انا بحكي هذا ما قبل الاي اي، يعني ما قبل الذكاء الاصطناعي. اليوم بالذكاء الاصطناعي بتقدر تعمل كتير اكثر من هيك. انت عندك مثلا نفس الزغروته، تكبس كبسه وبتطلع لك الزغروته. الايقاعات معينه بتقول والله بتطلع بتفتح على الكمبيوتر بيطلع لك مثلا قائمه الايقاعات، بدي اياها على بلدي ولا مقسوم ولا مش عارف شو، بتحطه بيطلع لك اياه. الايقاع هذا موجود. بدك كمان طبلة تاني، بدك كمان مش كله بتعمله على الكمبيوتر هذا الشيء. بتحطه. هلا الالحان يعني عندك خليط هيك زي اللي بحطهم بقلبهم. فهدول الشباب اللي بيشتغلوا هذا الشغل هلا فيه ابداع من ناحيه انه يعني بيشتغل هذا الشغل، بس فيهش ابداع موسيقي انه والله كلمه كتب عليها لحن، كلمه مؤثره. يعني خلص في، انا بسميه عجله الانتاج. يعني نفس الشيء بالعالم العربي موجود، بس احنا بمستوى اوطى. يعني المطربين بالعالم العربي ما هو موجود هيك، اللي صاحب الانتاج بده يطلع الاغنيه بارخص الاسعار واسرع ما يمكن. فهو عنده نفس الخط. يعني في كتير من المطربين اليوم إذا أنت بتيجي بتشيل الصوت المطرب، ما يسمى مطرب طبعا، المغني بتشيل صوته بتسمع الموسيقى ما بتعرف بالضرورة أنه هاي لفلان ولا هاي لعلتان، لأنه نوعا ما العازفين هم نفسهم. بيجي بيوزع وبالغالب الكمبيوتر بحط الأشياء الأخرى. الزغروطة هي نفسها على الكبسة على الكيبورد. طبيعة هذا يعني كيف عجلة شغالة وانت بتحط هنا شوية بندورة، هون شوية ذرة، هون شوية مش عارف ايش، بيطلع عندك هاي العلبة هيك. هذه العلبة الثانية بدنا نحط فيها خلطة تانية، بتحط هيك بتخلط، ونفس الشركة عم تنتج. فعندك انت نفس نوع الذرة ونفس نوع البندورة بس بتخلط اشياء تانية معهم، بيطلع عندك أغنية لمغني تاني. يعني بتيجي بتقول للكاتب اللي قاعد بالاستوديو اكتب لي كمان كلمات، بدي إشي سريع وفرايحي، بدي أعطيه للمطرب الفلانية مثلا. فبكتب واللي بألف لازم يطلع يألف كل يوم. فقديش بده يطلع عنده شغل يعني عظيم. بكرة بدي أغنية زي قصة البلاط بالزمانات، إنه الملك عازم عزومة بالليل وبدي حفلة، بس فاكتب لي للموسيقيين أغنية جديدة، بس شوي لحن مختلف هون. جديد. مثلا إذا بدي أخذ الانتفاضة الثانية ممكن أسأل سؤال هيك، يعني سؤالين. ليش كانت الأغنية تنتشر انتشار كتير كبير والناس تحفظها وترددها، واليوم يعني مثلا أنا حافظهم بس بشغلهم مش في قاعدة مثلا هيك يعني عامة، لأن الناس رح تستغرب من اللحن والكلمات وكل شيء يعني. بس بالنسبة لي هي بتذكرني بمرحلة. وكمان ليه اختفت فجأة؟ يعني أنا برأيي أي إشي بكونش جيد بيختفي. مم. ما بتربطه بشي سياسي أنت؟ آه، ما هو الجيد أنا قصدي كله على بعضه. أوكي. يعني إذا الكلمة مش معبرة، مش جيدة، حتى لو بتعبر عن مرحلة معينة، في إشي بيعبر عن مرحلة معينة بضل. آه، يعني من أروع الأغاني اللي انعملت عن فلسطين والقدس مثلا زهرة المدائن للرحابنة، انعملت ب67 أو بعد ال67. لليوم يعني ربما إذا بدك تسأل كل البشر وتقول لهم الفلسطين أنه أهم أغنية بتحبوا، هذا ربما بتطلع الأولى، ربما، وإذا لا أكيد من العشرة الأوائل يعني. وهذا الحكي من فترة زمنية بعيدة، له علاقة بالكلام وله علاقة باللحن والتوزيع وصوت المؤدي، يعني كله مع بعضه هذا بيعمل نجاح هاي الأغنية. يعني برأيي يعني بهداك الوقت طلعت أشياء
يعني في كتير ناس دير بالك الانتفاضة الثانية ما بلعوها، يعني ما اعتبروها انتفاضة، مهما كانت انتفاضة شعبية فعليا صفت انتفاضة مسلحة. وبرأيي يعني كتير رأي كتير ناس إنه يا عمي كيف تعمل انتفاضة مسلحة أنت بخلل بموازين القوى بهذا الشكل. يعني هذه قصة أخرى يعني، بس إنه أنا مش كتير أنا مطل يعني. بعتقد هذه النقاشات هي اللي أثّرت كمان. يعني عشان هيك عم باسألك عليها تحديدًا، إنه في نُخب ما كانت مشاركة، في نُخب ما كان لإلها موقع فعليًا بالانتفاضة التانية. الشي التجاري يعني ضوّيت لي عليه وصرت أشوفه كمان إنه مش بس الإشي السياسي، إنه كمان في شي تجاري. الاحتفاء بالاستوديوهات اللي تحولت، يعني لبت النداء وتحولت إلى إنتاج وطني رغم إنه كانت تعمل دعايات. يعني شي بفرح القلب بمحل، بس كمان بمكان تاني على مستوى فني هي اختفت فجأة لأنه الأغاني ضعيفة، يعني ألحان مكررة، تقدرش تعرف نفس الكيبورد بيلعب بكل مكان. قادر أفهم الإشي اللي أنت إيه بتقوله، بس بعتقد كمان إنه في إشي، يعني في إشي سياسي، في إشي كمان على مستوى نخب ما شاركت، ما كان عندها حضور. صحيح. ويمكن الشيء اللي تفضلت فيه في البداية وقلته على قضية إنه هيك اليوم أنت بتقر وبتقول إنه يمكن في مشهد نشيد إسلامي موجود. اللي أنت بتحكي عنه اليوم ممكن يعني ما بتستلطفه أو ما بتحبه، بس موجود وحاضر فبتوصف فيه. وقتها كان في مقاومة لإله، كمان كان في رفض لإله، ففي هيك كومة من الإنتاج اللي كانت مرفوضة. أنا لازم أشاركك وأحكي لك إنه هذه يعني يمكن هذا أطول مقدمة في تقارب. تعرف إنه إحنا بعدنا يعني لسه بنقول يا هادي هلأ لا فعليا. شو بتحكي، أنا فكرت بدك تقول لي خلصنا كل هذا مقدمة دخيلك. احنا بالعادة في تقارب اصلا بنبلش بمرحبا يصبحكم بالخير وكيف بتحب تعرف حالك، يعني هيك الاشي. بس أنا على فكرت هيك طريقتك والله بالشغل، فأنا لا بس مشيت معك. هو لأجل الحوار نفسه أصلا، فعليا لأجل الحوار نفسه والموضوع. وأنا مش قادر أفصل يعني على فكرة لأنه تحديدا كل اللي أنت بتحكيه هو حرفيا ترك من الأسئلة اللي جايك فيها. إحنا في تقارب أستاذ سهيل بنعطي الضيف، بنحب الضيف يعرف نفسه كما يحب، يعني غير التعريفات اللي موجودة على جوجل وعلى البايو وفي أي مكان. فهيك بنعطيك يعني بنحب نسمع منك كيف بتحب تعرف حالك وبتحكي لنا على نشأتك ومسارك. فتفضل أهلا وسهلا. غريب بعد كل هذا الوقت من الحوار. آم، أنا مؤلف موسيقي وقائد أوركسترا وفرق. بقود بالأساس أوركسترا العربية الفلسطينية، وهي مشروع يعني جدير بالنقاش والاهتمام. وفرقة بنات القدس اللي هي جوقة من الصبايا بأصوات ثلاثة. آم، وأنا كمان حاليا أو لساتني جزئيا بدير معهد وطني للموسيقى. آه، بتأمل إنه أتقاعد عن قريب وأصير أكثر أهتم في التأليف الموسيقي. أنا بدي النشأة. ساهمت نشأة. أنا يعني ولدت في عائلة كانت تهتم في الموسيقى. أبوي يوسف خوري، أمي سامية ناصر، وهي من عائلة ناصر من برزيت، اللي كانوا العائلة اللي أنشأت مدرسة برزيت لاحقا جامعة برزيت، وكانوا مهتمين جدا في الموسيقى. بالتالي أنا يعني خلقت في بيت اللي من أول ما بوعى دائما في عنا اسطوانات موسيقية من أنواع مختلفة من الموسيقى، إن كانت كلاسيكية غربية أو جاز أو موسيقى عربية. أكثر كان الرحباني، هو المدرسة الرحبانية هي اللي كنت أسمعها. بلشت أتعلم موسيقى وأنا عمري آلة موسيقية وعمري 7 سنوات. بلشت على آلة الكلارينيت، هي آلة نفخية. ربما كان في الأستاذ أمين ناصر
رجع من الأردن، كان فاتح معهد هناك، ورجع على سنة 70 وبلش معهد موسيقى في رام الله، وكنت من أوائل الطلاب اللي، وربما واحد من اثنين كانوا يتعلموا كلارنت، لأنه كل الطلاب كانوا يتعلموا بيانو. هذه النشأة. كذلك في مدرستي، في مدرسة الفرير في القدس، كنت عضو بالجوقة المدرسة، اللي كانت جوقة كبيرة يعني من 4 أصوات. واستفدت من هاي التجربة كذلك. لاحقا بعد ما خلصت المدرسة درست موسيقى في أمريكا، ولاحقا على كبر يعني في بريطانيا كملت تربية موسيقية، ماجستير في التربية الموسيقية. من أنا صغير كنت مهتم في تأسيس مبادرات جديدة، إن كانت نوادي أو فرق. ساهمت في تأسيس فرقة صابرين في البداية. كانت فرقة مهمة بهداك الوقت بأول الثمانينات. ساهمت في مرحلة معينة بتطوير فرقة الفنون الشعبية الفلسطينية باتجاه يعني كفرقة من فولكلور بحت لفرقة يعني راقصة تستلهم الفولكلور. ساهمت في تأسيس مركز الفن الشعبي، ويعني أدرته لفترة عدة سنوات. اهتمينا في جمع الفولكلور بهذاك الوقت. كذلك اهتميت في تأسيس مهرجانات مختلفة، منها مهرجان فلسطين الدولي للموسيقى والرقص، مهرجان القدس، اللي كان كمان ساهمت في تأسيس مركز يبوس الثقافي، اللي كمان عمل مهرجان فلسطين، عفوا مهرجان القدس. كمان كنت من المبادرين لتأسيس المعهد الوطني للموسيقى، اللي أصبح اسمه لاحقا معهد إدوارد سعيد وطن الموسيقى. أدرته كمان لفترة معينة. حاليا أنا رئيس معهد إدوارد سعيد. هذا وظيفة غير يعني وظيفة طوعية، بس لازلت بدير معهد وطن الموسيقى في القدس كشغل. يعني هذا عملي، اللي هي مؤسسة يعني شريكة لمعهد إدوارد سعيد. شو كمان بدي أقول لك؟ شو كمان بتحب أقول لك؟ انت شو انت بتحب؟ كافي. ليش أصريت يكون في مشروع في القدس؟ أنا بسمي حالي مقدسي متطرف، يعني إنه عندي حب للقدس. ربما بصير هيك مع كتير من الناس من القدس، لما بيشعروا إنه القدس تركت لوحدها، بصير تحس إنه إيه، طب أنا لازم أعمل شيء. فأنا رفعت شعار موسم الهجرة إلى الجنوب بعد ما صارت أوسلو، وصار التركيز الأساسي إنه وكأنه العاصمة هي رام الله. وأنا برأيي كان خطأ استراتيجي تاريخي سياسيا إنه تترك القدس نقاشها لمرحلة لاحقة اللي ما عمرها أجت يعني فعليا. كانوا الإسرائيليين واضح شو عم بيعملوا، يعني مخططين وعارفين شو عم بيعملوا، وبالتالي القدس تركت تعاني وتصارع لوحدها بدعم شحيح. فأنا بالنسبة لي كانت يعني رؤيتي الأساسية للقدس إنه المعركة هي معركة ثقافية في القدس. لأنه كنت دائما بقول إنه إذا كان هم شي يوم قدروا بهدوا بيت، أو بصادروا بيت، أو بأخذوا حارة معينة، ممكن في يوم ما تسترجع هذا الشيء. بس هم إذا قدروا يحتلوا عقول الشباب وعقول الناس ويأسرلوها، بصير بدك يعني أجيال وأجيال لتقدر ترجع هذه العقول، وبالتالي ترجع البلد. عشان هيك برأيي إنه المسألة الثقافية بمفهومها العام هي المعركة الأساسية في القدس. واليوم بنحس بنشوفها يعني
يعني هي القضية مش اقتصاد ومرافق وطرق وشوارع إلى آخره، هي كيف بيقدروا يسقطوا هذا الشعب وهذا الإنسان المقدسي، ويصير هو تابع لإسرائيل باهتماماته ومفاهيمه وكل طبيعة حياته. إذا صار هيك بصير وضع القدس صعب، يعني بصير القدس عن جد العاصمة التاريخية لإسرائيل والموحدة لإسرائيل بين قوسين. ما كانش سهل صح؟ ما كان سهل ولساته مش سهل، وكان كل ماله بصعب. يعني إسرائيل ما كان سهل لما بلشنا هاي الأشياء، وبلشنا ب بالاهتمام في القدس والتواجد في القدس الواحد يمضي وقته في القدس ويخلق مشاريع ثقافية مقدسية، إن كان مؤسسات أو مهرجانات. إنه هذا مهم إنك تجيب الناس مع بعض، تخلي الشعب حي. كيف يعني الشعب حي؟ معناته قادر ياخذ ويعطي. يعني مم. الإسرائيليين بيحاولوا إنه يخلقوا يعني تجمعات من المقدسيين، كل واحد بمنطقة بحارة معينة، بيروحوا بيشتغلوا بالقدس الغربية، بآخر النهار كل واحد بيروح لحاله. ما في مجتمع نشيط وعايش وحي وباخذ وبعطي يعني. فهو شعب يعني يشتغل في الوظائف الخدماتية لإسرائيل، هيك المطلوب يعني. ونشكل نوع من الفولكلور شوي هيك للسياح، يعني انه بيجوا يتفرجوا علينا، هذا بيجيب مصاري للإسرائيليين. بالمقابل انك تعمل مؤسساتك الأساسية والمؤسسات اللي بتبني عليها مجتمع، هذا دائما في محاربة. اليوم في المعركة أخذت شكل أكبر. يعني إسرائيل أدركت أنه هي يظهر أنه أدركت أنها ما بتقدر ترضخ هذا الشعب أو المقدسيين من خلال العصا. فاليوم عم تستعمل الجزرة. بمعنى آخر، من 2013 شكلهم حسوا أنه مش قادرين. هم كل ما بتطلع هبة في القدس بضربوها، بتطلع هبة وراها وهكذا. فقرروا أنه بسنة 2018 أخذوا قرار استراتيجي في أنه يحاولوا يدمجوا الناس والشباب المقدسيين في النظام الإسرائيلي ويوفروا له فرص. وبالتالي صرت تشوف منح كثيرة في الجامعات، فرص عمل أكثر. كل السياسة تغيرت، ورصدوا لها بأول 5 سنوات 5 مليار شيكل، اللي هو يعني ربما قد ميزانية كل السلطة الفلسطينية، بس لهذا القضية إنك أنت كيف بتحاول. واليوم بنشوفوا هذا النتائج موجودة. يعني اليوم بتلاقي معظم الناس، الشباب اللي في القدس بخلص مدرسة، صارت يعني كان دائما الناس تختار انه والله وين اروح على الجامعة، برزيت ولا بيت لحم. اليوم بتقول هو رايح على العبرية. والله بدك تروح على برزيتي، غريب. يعني انه بطل مم. الاشي الطبيعي. طب ليش بدك تروح هيك؟ ما هو على طول بخلص بشتغل. يعني كمان هي بتحاول الآن بطريقة معينة انه كمان عدم الاعتراف أو إلغاء الاعتراف بالشهادات الجامعات الفلسطينية. بالتالي هذا بخليك أنت لما بصير جزء من النظام، بتعرف عبراني، بتتعلم مع الإسرائيليين اليهود، خلاص تنخرط في هذا الأجواء المعينة. فهون بحاولوا أنهم اليوم كمان بهذا السياق كان في مركزين ولا 3 جماهيريات، ما يسمى المركز الجماهيري، اللي نوعا ما الناس بتروحش عليه. اليوم صار في 9. اليوم الإسرائيليين بيبنوا مسرح ما بين مسرح يابوس ومسرح الحكواتي. عم يبنى مسرح في منطقة ما كانت مكتبة البلدية، اللي كانت برضه مؤسسة فاشلة. اليوم برصدوا مصاري بشكل كبير للمراكز الجماهيرية أو المراكز الإسرائيلية،
يعني بدهم يقرروا هم من إيش أنت تتعاطى ثقافة، مش أنت شو اللي بتقدم، شو الثقافة اللي بتقدمها يعني. فنحن يعني رايحين باتجاه كيف صار في يافا نسبة لتل أبيب، وهذه القدس. آه. بتحكي لي أوسلو كان يعني نقطة مفصلية في علاقتك في القدس. إذا بدي أرجع لأول نقطة مفصلية بعلاقتك بفلسطين ككل اللي عملت هذا التسييس اللي أنا قاعد بشوفه في كل سؤال عم بسأله في موقف بيطلع، يعني موقف سياسي واضح بكل نقطة. وين أو شو الموقف اللي ممكن تستحضره من بدايتك طفولتك ونشأتك اللي عمل هذا الاشتباك ما أظنش كان في محطة واحدة. الأولى؟ برأيي كانوا يعني محطات إيش بوعى أو بتذكر مثلا هيك بمخيلتي، إنه لما أجوا أخذونا من المدرسة أهلي وأخذونا حطونا عند دار عمي، لأنه استشهد كمال ناصر. هذا كان سنة 73، أنا كنت 10 سنوات في المدرسة، وبوعى هذا الحدث. كمال ناصر هو ابن عمة أمي. آه، فهذا كان له أثر. طبعا كنا نحن صغار كمان نغني أغاني كانت تعلمنا إياهم ريما ترزي اللي هي خالتي كمان، هي ريما ناصر، لأنه كان كمان ناصر يكتب وريما تلحن. فنحن كمان تربينا بهذا الجو صغير، فبالنسبة لنا كان استشهاد كمال ناصر هيك محطة، ربما كان بداية الوعي. على 10 سنوات ربما بلش هذا الوعي يصير. بعدها بسنة أبعد حنا ناصر اللي هو خالي، وكمان هذا كان حدث مهم وصار في، يعني ما كانش إشي بسيط إنه حدا يبعد بهذاك الوقت، يبعد عن الأرض الوطن. يعني هو أخذوهم بالليل ورموهم في جنوب لبنان وهكذا. كمان هذا يعني بلش يعزز. أبوي كان ياخذنا على جلسات وإحنا صغار، بس هيك يعني نحضر عبال ما هو يخلص. كان عندهم إشي اسمه مجلس العدل والسلام، يجيبوا الأجانب ويحكوا لهم في الواي دبليو أو الواي ام، ويحكوا معهم عن الوضع البلد والسياسة وعن حقوق فلسطين. فكنا يعني نسمع هذا الكلام دائما واحنا صغار. فهي محطات أكثر من وحدة يعني. 76 مثلا كانت محطة، أنا كنت وقتها صرت 13 سنة. 76 كان في هبة كبيرة في القدس بشكل خاص وفي البلد بشكل عام. كانت وقت قصة البلديات وانتخابات البلديات، وكان في يعني خط لمنظمة التحرير، وكانت البلديات الموالية لإسرائيل يعني، وكان هناك في معركة معينة. بعدين ظهرت لجان التوجيه الوطني، كانت يعني يقودها مجموعة من الشخصيات الفلسطينية بالداخل، زي بسام الشكعة وسميحة خليل ومجموعة من حيدر عبد الشافي وآخرين، اللي هي كانت نوعا ما زي ذراع لمنظمة التحرير في الداخل يعني. كل هذا وإحنا صغار يعني. فكل هذا هيك الواحد ربي على هذه المحطات المهمة وهيك. كيف بتترجم هذه الروح الوطنية في الموسيقى وأعمالك؟ كمان وطنيا يعني، تعرف الواحد مرات ببلش يقول إنه أنا عملت أول كذا ومش أول، يعني هذه قصة الأول. طول عمره في إشي، طول عمره في حدا عم بيعمل شيء كان معين بقدر ما هو حجمه صغير ولا كبير. فقلت لك في مرحلة معينة برزيت كانت يعني مصدر أساسي للنشيد الوطني. كان كمال ناصر موجود هناك، عم بحكي قبل 67 بالضرورة، بين 48 و 67. كان في مؤلفين موسيقيين اللي هم ريما ناصر وأمين ناصر ويوسف بتروني، اللي كانوا يألفوا أناشيد على النمط الأناشيد العروبية. يعني كيف موطني وبلاد العرب أوطاني، الإخوان فليفل في لبنان، كان في هذا المشهد موجود.
بفلسطين، ومؤلفين يألفوا أناشيد على هذا النمط. وكنا إحنا صغار نغني هذه الأناشيد. بالتالي ربيت في هذا الجو نوعا ما من الموسيقى. والتأثير لاحقا لما رحت قبل ما أطلع أمريكا أنا أدرس موسيقى، دخلت على جامعة برزيت. جامعة برزيت كانت يعني يميزها أنك أنت غير العلم اللي بتتعلمه بالصف، كنت تتعلم كنا بنسميه الكورس الكافيتيريولوجي. يعني وانت قاعد بالكافيتيريا كنت تتعلم كتير أكتر مما كنت تتعلم في الصف. خلينا نقول بشكل عام بالقضية بالبلد، بانتمائك لفلسطين. يعني كان في ظرف مختلف كليا. يعني كان في بناء إنساني رهيب وعظيم في هذاك الوقت. أنا بحكي من 81 ل 83 في برزيت. كانت قمة برأيي الحالة الوطنية والحالة القيادية الداخلية في فلسطين. وكمان مرة بين الموسيقى وبين هذا، وإحنا برزيت كمان كنا كان في فرق الجامعة نفسها، فرقة سنابل. كنا أسسنا كمان فرقة صابرين بهذاك الوقت. كله كان هذا هو الجو العام، يعني اللي أنت تتعاطى وعلى فكرة حتى بهذاك الوقت، يعني لحد بداية الثمانينات، حتى المشهد الموسيقي العربي هو مشهد جدي وجيد وجاد. أنت بتحكي عن المدرسة الرحبانية وطغيانها خلينا نقول بالشمال العالم العربي، والمشهد المصري هو لا يزال يدور في فلك. يعني لسه عبد الوهاب، أم كلثوم، عبد الحليم، يعني المؤلفين الموسيقيين الجادين. كان البوب العربي لسه يعني بده يبلش بربما آخر السبعين أول الثمانينات، اللي يعني بلش فيه نوع من معرفش إذا هو ممكن يقول عنه تدهور، ولكن صار من إنتاج من نوع آخر. فنوعا ما حتى موسيقيا. وكان في كمان يعني منظمة التحرير في لبنان، ومع كل الحالة الموسيقية اللي كانت مباشرة أو غير مباشرة. يعني كمان مرة بنرجع نقول تأثير المؤلفين الفلسطينيين العرب بهداك الوقت خلال السبعينات اللي هي فترة النشوء اللي يعني كنا نسمع كمان مرة مرسي الخليفة، أحمد قعبور، الشيخ إمام، خالد الهبر، بغض النظر عن يعني عن شو كان، مين كان أهم موسيقيا ولا أقل، ولكن هذه الحالة. وفرقة العاشقين لاحقا، وفرقة الأرض، يعني هذا هو كان الجو العام. يعني هاي هي كانت الموسيقى اللي تسمع يعني، واللي نحن نوعا ما تربينا عليها. فموسيقيا هيك وسياسيا هيك، فهذا الخليط عمل هيك. في محطات تانية اللي عززت أهمية الفن والموسيقى بحياتك على مستوى عام ووطني؟ ربما كمان هاي العلاقة الأولى إن كان مع فرقة الفنون الشعبية وتأليفي لعمل جديد لهم كان اسمه وقتها مرج بن عامر. هذا كنت راجع من أمريكا، وبداية تأسيس مركز الفن الشعبي. هذه الحالة اللي أنا يعني تعمقت أكثر بالفولكلور والموسيقى الشعبية، لأنه كنا بنهدف إنه نجمع الألحان الشعبية. والفرقة الفنون كانت فرقة كمان منغمسة بالحالة الشعبية. ما كانوش فنانين، يعني كانت فرقة طالعة من الناس. يعني هذا شاطر في الدبكة بالبلد تبعته، بالعرس اللي بيصير هناك وبالسحجة والى آخره، كلهم موجودين بالفرقة. ما كان في محترفين. ربما غيري أنه أنا والله رحت درست موسيقى وراجع وبلش نشتغل معهم. كنت أنا يعني أمزح مع الزملاء هناك، أسميهم فرقة الطريشة. كانوا 7 من الفرقة فعليا مهنتهم طراشة.
فلما يعني يقعدوا يطقسوا علي أطقس عليهم بهذا المقابل إنه أنتم فرقة طريشة مش فرقة يعني. لما نناقش يعني المستقبل والرقص والهذا تعرف هذا كان في جدال دائما إنه إيش بيصير وإيش بيصيرش بالفن. فهذا كان إشي إيجابي دير بالك للفرقة، إنه بداية الفرقة ما كانت يعني ناس والله هيك شايفين حالهم شوي من فوق إنه والله نحن فنانين، هم كانوا من الناس شعبيين يعني. بالتالي هذا اللي خلى الفرقة هاي بالتحديد تعمل هذا المد الكبير إلها، لأنه يعني إنه بينها وبين الناس يعني قرب كبير، تطورت من هناك وسحبت الناس معها. أحيانا اللي بيصير إنه بيجي فنان مثلا هو بروح بدرس أو بيجي بقول لك أوكي أنا هلا بدي أعمل موسيقى هون والناس مش مستوعبة هاي الموسيقى، وهذا كانت سبب إحباط كثير من الناس الفنانين، إنه يجي يروح يتعلم موسيقى يرجع بده يألف مثلا سيمفونية معينة والناس مش بالوارد يعني. هذا كان مهم. أنا برأيي كانت كمان محطة مهمة بالنسبة لي كيف أتعاطى كمان مع الفولكلور. أنا صحيح يعني من القدس والفولكلور هناك يعني الموسيقى الشعبية مش بذات الأهمية عن القرية، ولكن كمان أنا في إلي نصف تاني من برزيت، وبالتالي أنا ربيان بالسحجة شو اسمه بالزفة، زفة عروس وهداك الوقت كان العرس لساته بشكله الطبيعي، يعني بمعنى سهرة العرس ولفة دبكة دلعونة طبيعية، ما في تكبير صوت، ما في ميكروفونات، ما في أورج، ما كانش مخترع بهداك الوقت لسه الأورج الشرقي. فبتسمع الاشي بنقائه يعني، فبتحسه انه هذا جزء من تكوينك، يعني انه تسمع الموسيقى الشعبية الصحيحة الطبيعية اللي طلعت وبشكلها الطبيعي كمان كيف كان يطلع. مع هذا الاهتمام الجدي الأكثر صار رسمي بمرحلة فرقة فنون ومركز الفن، كمان أثر علي أنا برأيي إيجابا، وأنا أثرت فيه وهو أثر فيه يعني على الشقتين. فكان في إشي كمان محطة مهمة برأيي. المحطة اللاحقة اللي صارت كمان أهمية إنه أنا دخلت هيك بالصدفة، يعني كنت من مؤسسين المعهد ولكن ما كنتش مديره، معهد الموسيقى، بس دخلت فيه لاحقا لأنه المدير استقال. قلت أوكي طيب أنا بسلم كم من شهر عبال ما تلاقوا مدير، و- وظليت هناك. صار في اهتمام من نوع آخر اللي هو أنا مثلا ما كنتش أهتم كثير في الموسيقى العربية الرسمية خلينا نقول، أو العربية الكلاسيكية. كمان هذه كانت محطة مهمة بالنسبة لي، إنه أنا أتعمق أنا درست موسيقى كلاسيكية غربية، هاي كانت دراستي، إمم. تعلمتها من وأنا صغير ولاحقا بالجامعة درستها هيك. بس حسيت حالي إنه كتير بعيد عن الناس بهذا الموضوع، رغم إنه المعهد من أول ما بلش يعلم موسيقى كلاسيكية غربية، بس كان اهتمام إنه نعلم موسيقى عربية من البداية، لأنه هذه هي موسيقى الناس بالأساس. وانا ما كنتش متعمق فيها يعني، تعمقت وانا وانا بشغلي يعني عملت جهد لاني انا ادرس هذا الموضوع لحالي. وصابرين؟ صابرين كانت تجربة فريدة ومميزة في أوائل الثمانينات. كنا نحن بكلنا أعضاء فرق أخرى، فرق اللي كان يسمى بهذاك الوقت البوب، يعني فرق متأثرة بالبوب الغربي، يعني بالموسيقى الشعبية الغربية. وكان عندنا في تجربة هيك فريدة غريبة شوي، متأثرة بالعربي وعلى إشي وطني، كان اسمها المنار. كنا أنا وسعيد مراد موجودين فيها، وكمان معنا وكان أظني دار أبو جمعة. بعدين هم بادر سعيد مراد بادر لتأسيس فرقة صابرين، وأنا لحقتهم بعد كم من شهر. وعملنا، كانت الفكرة أنه هات نعمل إشي جديد، يعني ليش بس بدنا نستوعب إحنا أو يعني إيش الناس عم تعمل من برا ونسمعه، فهات نحن نألف شغلنا وموسيقتنا وكلامنا. وهيك كان من ال 81 تقريبا لل 82 أظن طلعنا أول شريط اللي هو مش كتير معروف إنه كان برضو شريط. كنا لسه بنعزف آه، آلات غربية يعني، وعادة وأكثرها كهربائية يعني. كان سعيد بيعزف على الكيبورد على الأورج، وعيسى فريج على الجيتار، وعودة ترجمان على البيس،
كان معنا من دار أبو جمعة، نسيت هلا الأسماء، عيسى أظني، أبو جمعة وسامي، واحد بيغني واحد بيعزف درامز، وأنا كنت آلة أعزف كلارينت وساكسفون معهم، آلة طبيعية يعني بغير كهربائية. وصار في يعني كانت صابرين تجربة كمان غنية في النقاش والفكر، ووين رايحين احنا موسيقيا، وين رايحين سياسيا والى اخره. كنا زي الكومونة هيك، عندنا شقة يعني نقعد فيها مع بعض وننام ونقوم وعايشين مع بعض وكأنه الفرقة. فكانت تجربة فريدة من نوعها. آه، أنتجت لاحقا يعني نوع جديد من الموسيقى لما قررت الفرقة أنه تحول للآلات العربية. فكل واحد كان عم بيعزف شيء صار بيعزف آلة عربية، مع دخول كاميليا جبران مع الفرقة اللي هي كانت المغنية، صارت المغنية الرئيسية، هذا أظن ب 82 أو 83. وبعدين صار في هذا الصوت الجديد من الصوت الفلسطيني الجديد المميز، ما كان في زيه. كان متأثر بموسيقات عالمية مختلفة، ولكنه كمان كان متأثر بالعربي، بالموسيقى العربية الكلاسيكية والجاز وغير أنواع من الموسيقى. فطلع أنه موسيقى جديدة، توليفة الآلات مع يعني أنا صرت أعزف ناي بدل الكلارينيت، سعيد صار يعزف عود، كاميليا كانت بتعزف قانون أصلا، عودة على البيس، ضلوا على البيس ولكن صار كونتراباس، يعني صار آلة طبيعية مش كهربائية. وفات الإيقاع العربي كمان على الفرقة وهكذا، وصار هذا الصوت الجديد. وصار سعيد هو المؤلف الرئيسي يعني، وكان من البداية هو المؤلف الرئيسي. وهذا التناغم بين كاميليا وسعيد هو اللي شكل هذا الصوت الجديد، يعني بين هذا التأليف وهذا نوع الغناء اللي جاي من الطرب العربي، يعني على أغنية سياسية. ليش منضل بس نرجع لها لصابرين إحنا؟ لأنه كانت تجربة مهمة، أنه فريدة من نوعها يعني، لأن عملت صوت جديد. أنا برأيي يعني أنه عملت صوت جديد، يعني مش عملت صوت، يعني كان في قبل صابرين تجارب أخرى واستمرت، يعني زي مصطفى الكرد كان عنده تجربة، ولكن الصوت اللي عمله مصطفى الكرد كان تجربة يعني صوت موسيقى عربية تقليدية كلاسيكية، وظلوا هيك. حاول يعمل أشياء تانية بس برأيي أنا ظلوا هناك. كان في تجربة فرقة البراعم، كانت تجربة منطلقة من البوب الغربي، وأنا برأيي ظلت هناك نوعا ما. ربما لاحقا طلع منها تجربة أخرى، اللي هو كان جورج قرمز لما ترك الفرقة وراح أمريكا عمل صوت جديد له، برضه مأخوذ من التأثير البوب الغربي، يعني جيتار مع درامز مع هذا النوع من الصوت. برأيي تجربة صابرين، تجربة سعيد وكاميليا، كان هذا هو بيميز هاي التجربة بنوع الموسيقى اللي طلعت. ولأنه كانت تتناول كمان كلمات بلشت مع شعراء معروفين زي محمود درويش، سميح القاسم وغيرهم، بس كملت بفترة معينة مع شعراء جدد. شو اسمه، برغوثي توفى مسكين من زمان، مش عارف ليش هلأ راح الاسم. كان بيكتب بشكل جديد، كان عم بكتب، يعني بفتش على كمان هوية بالشعر جديدة. فهذا الكلام مع هذا النوع من الموسيقى كان صوت جديد، مش يعني ما بيشبه إشي تاني. عشان هيك صارت هاي التجربة نوعا ما مهمة، رغم أنها انتهت يعني مع ترك كاميليا، انفصلت هذه الشو، بطلت صابرين كفرقة، يعني صارت صابرين مؤسسة، وانتهت التجربة يعني هذه بهذا النوع من الموسيقى بعد شيء مش عارف وقت قديش، يعني 18 سنة 19 سنة. يعني زي ما تقول ليش مثلا البيتلز مهمة، لأنه هيك أجت طلعت بفترة معينة، عملت صوت معين وبعدين انتهت، أثرت. يعني كتير ناس تأثروا من هاي التجربة وصاروا يشتغلوا نوعا ما. هذا وكان في كمان شغل على الآلة نفسها، أنه كيف ممكن نطلع صوت جديد من الآلة حتى. بأثر رجعي تفضل. هلا بتفكر كان في فرصة إنها تكمل؟
كل التجارب هيك بتطلع وبتنزل، يعني بتبقى لها وقت نهاية، وبالغالب النهاية بتكون ما لها علاقة بالموسيقى، بيكون لها علاقة بالأشخاص. قصدك هون يعني أنا التجارب الجماعية يمكن أكثر. التجارب الجماعية بتنتهي. الفرق آه. أنا ما طلّعتش كتير بصابرين، يعني إحنا صار عندنا انشقاق بصابرين بال86. كنا 9 أظني، 4 منا راحوا باتجاه و5 راحوا باتجاه، على مبدأ على إشكال كان رئيسي بالرؤية، إنه كان في رأي إنه نحن لازم نتطوّر بالعلاقة مع الجمهور، يعني إنه نعطي الجمهور ونتطوّر بناءً على هيك. كان في رأي تاني لأ، إحنا لازم نضلنا نتطوّر ولمّا نكون جاهزين نعطي للناس. هذا الحكي بعد أول إنتاجين. آآ، فهذه قصة إنه يعني أنا برأيي كان إنه نحن مش لازم نكون قاعدين ببرج عاجي لحالنا وبنشتغل، وبنشتغل، بنشتغل، خلص مفروض إنك أنت القصد التجربة هاي إنك هي تنتج وتعطي الناس فعليا، أو إنه أنت تقعد وتتأثّر من الناس. تشتغل وتطلع الجهد العبقري تبعك وتطلعه. هاي وجهتين نظر اللي دائما موجودين. أنا برأيي هذا كان اللي هو صلب ربما الخلاف الرئيسي اللي ودّى الفرقة باتجاهين. بس كون إنه كاميليا ضلت مع سعيد، استمرت هاي التجربة اللي لاحقًا بعد ال86 استمرت كمان لحد ما انفصلت كاميليا عن صابرين، انتهت التجربة. مم. مم. طب يعني المغني الرئيسي مع الملحن الرئيسي تنهي التجربة. بهذا المسار الطويل تبعك في أكتر من محطة لأعمال جماعية، فرق وغيرها، دائما في مشكلة إنه في واحد بيطلع أو في اتنين بيطلعوا أو في خلاف بصير جوا، وكأنه مع الوقت كمان بزداد يعني الأسباب اللي كانت قبل سنين، قبل 30 سنة يمكن موجودة و40 سنة، اليوم مزدادة أكتر. فحتى نادرا ما تلاقي فرقة كملت. يمكن في هيك، في إذا بدنا ناخد بس الأردن، يعني هذا مش حالي بفلسطين بس، بدنا ناخد الأردن، بتلاقي فرقة تأسست بعدين انضربت بعدين رجعوا مجموعة تانية فرطوا عملوا كمان فرقة فرطت رجعت عملت كمان مجموعة. قبل فترة فعليا 47 سول هلأ فعليا اختفى الجهاز. لفترة قعدنا نسأل ليش فعليا اختفى، بقول لك انه بده يشتغل لحاله هلأ لفترة، بعدين رجع إمم. هو طلع ولاء سبيت. فبتحس طوال الوقت هذا العمل الجماعي مش قادر أعرف إذا لازم نربطه بالحالة الجماعية العامة أصلا اللي إحنا بنعيشها، ولا هي هيك أصلا. الشغل الجماعي مش سهل خاصة في الإبداع. الإبداع هو إشي كتير فردي. وقليل ما سهل إنك أنت تربط 2 مع بعض بيبدعوا. يعني حتى الإخوان الرحباني إذا بدك تيجي تقول هذا الاسم اللي دايمًا هو إخوان، ما كانش هو فعليًا دايمًا هيك يعني، كان في واحد يكتب وواحد يألف أكتر. بس قد ما هو التنين قراب على بعض ممكن كان يعني سهل إنك تقول أوكي هدول هيك. معظم التجارب الجماعية بالآخر إلها وقت بتنتهي، ولأسباب عادةً غير موسيقية. يعني الأشخاص بتماشوش مع بعض. الموسيقى فيها كتير كمان نرجسية كبيرة. قليل ناس يعني مثلًا بتعرف ناس موسيقي مثلًا وغير نرجسي مم. ومش شايف حاله. آآ وبالتالي هذا يعني هذا هو ربما السبب رقم 1 في إنه تجارب تفشل، تجارب جماعية تفشل. إنه أحيانًا بيصير واحد حاسس إنه هو بده يكون الاسم الرئيسي. بكتير مرات كانت التجربة الجماعية مهمة ل بالتجربة الفلسطينية أحيانًا كانت تكون التجربة مهمة إنه ما تبرز حدا معين عشان ما يتعرض كمان للاعتقال والقمع. يعني ما تقول إنه فلان هو المهم. يعني هذا الشريط اللي طلع مثلًا بال87 88 ما كنا نقول مين بيغني يعني. الناس ربما تعرف من الصوت بس ما كان مكتوب عليه مين هو مغني. هلا لو المغني نرجسي كان بقول أنا يا عمي بدي أنشهر بدي أكون، بس هو كان عم بيعمل عمل وطني. فيعني هو يعني القصد بعارف حاله إنه داخل على فالتجارب الجماعية يا إما بتكون كمان إحنا بشكل عام يعني كل ما بتضعف هذه قضية القضية الثورية، يعني بتضعف القضية القضية الجماعية
والاهتمام بالعمل الجماعي. وكمان مرة يعني كل ما بصير أهم قصة البطولة أو النجومية، بصير مهم إنه تعرف كيف يعني مش مهم الفرقة، المهم النجم. يعني حتى بالعالم العربي هذا موجود أكثر من الغرب. فنحن تجاربنا كفرق، إذا بتطلع على العالم العربي ما في فرق، في مطربين هيك بهذا المفهوم يعني العام. بالغرب كان أكثر الفرق. إحنا عنا دايما في عنا هذا ننتظر البطل، أوكي، ودور البطولة. يعني الفرقة مش مهمة اللي وراه، في مطرب هاي عازفين بيمشي الحال، يعني ما في هاي التجربة يعني بيقدر يجيب العازفين اللي بده إياهم، بس المهم هو. فظاهرة المطربين بالعالم العربي أهم من الفرق بكتير، مقارنة مع تجارب عالمية أخرى يعني اللي صمدت أكتر. فكمان مرة هذه فيها لها كتير هلا مسببات. مع إدراك اللي بتحكيه هذا المفروض يخلينا نسلم للي بتقوله ونهتم أكتر بالعمل الفردي، ولا نقاوم ونهتم بالعمل الجماعي؟ لا، منقاوم نهتم بالعمل الجماعي، بس لازم تدرك انه قديش محدودياته. يعني نحن هلا مثلا عندنا فرق زي اوركسترا فلسطين للشباب، هي فرقه من 80 شخص، مش سهل يعني انك يكونوا هدول كلهم موجودين. بس طبيعه الموضوع لانه هو طوعي بخلي انه يستمر، المؤسسه اللي وراه بتخليه انه يستمر. فرقه بنات القدس يعني مرات بيجوا بنات يقولوا طيب اوكي احنا طالعين عرض، ليش ما تدفعوا لنا؟ طبيعه الفرقه هي هيك. طبيعه الفرقه يعني جماعيه وطوعيه. و بخليها تستمر اذا المؤسسه بتخليها تستمر، لانه مرات في بنت بدها تطلع بتطلع بيجي غيرها. بس التجارب الصغيره 4 5 هم عاملين الحاله هاي، خاصة إذا انشهروا بتبلش تطلع هذه قصة النرجسية، وتصير هي عقبة أمام هذا الكلام. مش بكل الحالات، مش بقول 100%، بتحاول، بس هذه طبيعة البشر. يعني زي قصة الشيوعية، يعني إنه الشيوعية بتزبط، وهذا طب يا أخي ما هو طبيعة البشر هيك بخلق. هو طماع، يعني من هو صغير هذا إذا أخوه بأخذه لا هذا بدي إلي. يعني فصعب هذه الملكية العامة بالطبيعة البشرية صعبة. انت بنفع اقول كمان انه قبل سنين طويله كان الواحد يشعر انه هو عم بيعمل عمل فني وعمل وطني اكبر، يعني لانه هو ضمن تنظيم ولا ضمن حزب او بحيي حفلات ومناسبات وطنيه، في الوقت اللي اليوم فعليا هو دوره دور تأثير، مثل انفلونسر، مثل يعني أقل. فصفى فعليا فقط النقاش هو النقاش الفني، الحضور الفني، فبحضر نقاش النرجسية اللي تفضلت فيه أكثر. كمان يعني في شعور، في فرق بالشعور انه كلنا مع بعض عم نضحي لاجل القضيه. اول يوم ما فيش حدا بضحي لاجل القضيه، كل واحد بضحي ليشوف له منصب. يعني هذا لما بصير من الراس هو خربان، بصير يعكس حاله على كل المجتمع. هذا مش بس بالعمل الفني الموسيقي، يعني العمل التضحوي، مم. ما بعرف اذا هاي الكلمه صحيحه. عمل التضحيه بشكل عام، اذا كان الكل عم بضحي بنفس القيمه والكل بهذا الركب، بتشعر انه كل الناس مع بعض. او انه اليوم والله انا بعمل هاي الشيء عشان انا يصير اخذ منصب، او اصير اخذ وسام، او اصير اسمي كذا. يعني بفرق. مم. مم. وبرأيي هذا صار في المشهد الفلسطيني كمان مرة. بس هو بشكل عام كمان بدكش تحط وكأنه هذا الاشي هو اشي سيء دائما، انه النجومية او يعني هو كمان مرة برجع بقول انه العمل الفني الموسيقي هو عمل فردي. لما بتقدر تحطه مع بعض ويطلع نتيجته عظيمة بكون إنجاز كتير منيح. بس العمل الإبداعي غير الأدائي، يعني خلينا لازم نفرق كمان بين الأداء والإبداع. يعني القصد إنه يعني إذا أنت مؤدي شاطر وعازف كمانجا منيح، بدك تشتغل، بدك تقدر تكون بأكتر من فرقة. إذا أنت مؤلف لازم تعطى حقك في التأليف. يعني
كنا ما نقول إنه مثلا مين ألف بسبب الظروف السياسية يعني وال الخوف من الاعتقال. إذا في اعتقال، إذا أنت بتعمل عمل اليوم ما بيأثر عليك، لازم تقول مين عمل هيك ومين عمل هيك، والعمل ككل هو مش نتيجة شخص واحد. يعني اللي كتب الكلمات مهم كتير للنجاح، والمؤلف كان مهم للنجاح، والموزع للنجاح، والمؤدي مهم. يعني كل عملية مع بعض، بس مش سهل هاي دايما تركب مع بعض، لأنه طبيعة الأشخاص، طبيعة البشر هي هيك، بتلاقيش دايما نجاح في هذه التجارب. وخاصة لما بتحكي عن ثقافة معينة بتأله البطل أكتر من غيره. كمان مرة نحن هلأ اسأل الناس بشكل عام هيك، الناس بتستنى صلاح الدين. لا، العالم العربي بفلسطين يعني اللي عنده أزمة بستنى واحد يطلع هيك شي محل، يطلع صلاح الدين ويجي ينقذنا، يعني أكثر من ما هو جهد مراكم إنه والله بدنا نراكم التجربة هاي ونوصل للنتيجة. ولما بيضرب هذا القائد، إن كان عبد الناصر ولا شو اسمه سماحة السيد ولا مش عارف مين، يعني بصير في هبوط انهيار. كبير، انهيار. لأنه كل الوقت العالم العربي هيك بفكر بالبطل اللي بده ينقذ، مش النظام اللي بده يمشي يعني فيك أحيانا. احنا يمكن هلا بنحكي نقاش على الموسيقى، بس هذا على المشهد ككل. يعني انا باخده فعليا حتى لما بفكر في العمل الاهلي بالمجتمع المدني نفس الشيء، كله. نفس يعني الشيء، نفس الشيء، نفس كله. الشيء. يعني يعني زمانات كنا نطلع مثلا نتطوع بالالافات على مخيم العمل التطوعي في الناصر مثلا، بغض النظر شو انتمائك شو هذا، كنت تروح وتضحي يعني أنا بزماناتي ببرزيت كان لازم تكون عندك 120 ساعة عمل تطوعي. أنا بالسنتين الأولانيات كنت عامل 350 ساعة عمل تطوعي، ومش لافف على حدا يمضي لي، يعني إنه والله في زيتون ننزل على الزيتون، في صبة بطون نروح على يعني هذا شعور مختلف كان بهداك الوقت. اليوم هذا الإحساس مختلف. بالموسيقى نفس الشيء، غير إنه كمان الثقافة هاي هيك بتقول لك في مد معين بمرحلة معينة بخليك تروح باتجاه معين. في محلات تانية خاصة إذا الخراب بصير من فوق، بصير في صعب إنك أنت تجند الناس. بقولوا شو الدعوة، طب ما هي فلان كنا بعلمة مع بعض إحنا، وفلان ما كانش معه يأكل عشاء، اليوم صار كيف صار؟ تعرف بصير الناس تتساءل هاي الأسئلة الكبيرة. فالموسيقى نفس الشيء مرات. بس بقول لك كمان مرة بالموسيقى والفن بشكل عام النرجسية هي كتير عالية، وقليل ما بتلاقي ناس نرجسيتهم يعني متواضع طبيعي، يعني فيش نرجسية وبالتالي هو إنسان طبيعي ومتواضع. وخاصة في ظروف اللي المستويات مش كتير عالية، فيعني أي واحد بتلاقي عمل شيء هيك شوي أحسن من العادي بفكر حاله إنه يعني هو يعني المطرب الكبير. تعرف كمان إحنا بالعرب دايما لازم الأستاذ، المطرب، الدكتور، المش عارف شو، العظيم، الكبير، لا يوصل اسمه يعني بيكون حط له 16 اسم مقدم. يعني احنا مثلا موسيقى سهيل خوري خلص بكفي، مش الموسيقار العظيم. مش فاهم يعني هذه مش موجود بثقافات كثيرة أخرى. طب الموسيقار العظيم، البطل الجميل، الموسوعي، الأول والثاني والثالث والرابع، شو بكون، شو نظرته أو بنفع بفكر إنه في إشي اسمه هوية للموسيقى الفلسطينية؟ سمعتك وأنت مرة بتحكي هيك، يعني عندك نقاش على الفولكلور، عندك نقاش على التراث، عندك نقاش على التحديث، عندك نقاش على هلا وإحنا قاعدين بنحكي على الأغاني الشعبية أو الأعراس الشعبية. فأنت لحالك صرت تقول زمان لما كانت الأغنية، أو زمان لما كان العرس الشعبي كذا وكذا وكذا. هذا نقاش دائما موجود، احنا قاعدين بنحكي عن المتغيرات وبدي أخوضه معك. بنفع تحط لنا هيك قواعد أو معايير نجرب نفهمها مع بعض بهذا السياق، إنه شو محدودية
التجديد أو التحديث، شو كمان النقاش اللي هو ما بين الحفاظ على التراث والحفاظ على الفلكلور أو تقديس الفلكلور، وين إحنا لازم نكون جريئين وين مش لازم نكون جريئين؟ هذا موضوع طويل. بس خلينا نختصر هيك. يعني لما بتقول موسيقى فلسطينية، أنت أول شيء بدك تفترض جغرافيا معينة، وهذه الجغرافيا حديثة. مزبوط؟ يعني حديثة بمعنى ب20 سنة أكثر قليلا، سوري 100 سنة أكثر قليلا. من بعد الحرب العالمية الأولى صار في إشي اسمه حدود. قبل هيك فلسطين هي جزء من الدولة الإسلامية، كانت العثمانية أو ما قبلها، وهي بالطابع الإنساني والعادات والتقاليد جزء منها الموسيقى، جزء من بلاد الشام. فقصة فلسطيني تاريخيا يعني مش إشي موجود. يعني زي ما تقول الموسيقى المصرية بآخر 120 30 سنة. قبل هيك ما بتقدر تيجي تقول هاي موسيقى مصرية. لأنه كمان مرة الناس لما بتعمل موسيقى بالغالب بتروح على المركز السياسي للدولة اللي هي فيها. فاللي كنا نسميه موسيقى تركية مثلا، ومش بالضرورة تركي. يعني الأرمني كان موجود، الأذربيجاني كان موجود، العربي موجود، الكردي موجود. وهذا وين يروح؟ وين في إنتاج، وين في مصادر دخل. فما بيقعد بقرية زي برزيت، بروح ولا بروح على القدس حتى، بروح على اسطنبول. إذا مش اسطنبول على مراكز ثقافية أخرى نوعا ما، بركي حلب، بركي بغداد، بركي القاهرة شوي. أنا بحكي تاريخيا مئات السنين. الدولة العباسية بروح على بغداد. بعدين صار في الأندلس، ما كان في القاهرة بهذاك الوقت. بالفاطمية صار في القاهرة، بالأموية صار في دمشق، ربما حلب شوي، بالعثمانية صار في اسطنبول. أنا بحكي لك وين الناس كيف بدها تعيش من الموسيقى. يعني الموسيقي هو من يعيش من الموسيقى. مزبوط؟ مش إنه هو هاوي. اللي بيألف موسيقى هو وين بيروح بيألف؟ مين بده يدفع له حق التأليف؟ بالغالب عند البلاط أو ما توابعه. فبروح على هناك، فبتقول والله فلان هذه الموسيقى العثمانية، بيطلع هو أرمني المؤلف هذا. يعني احنا مثلا عندنا مقطوعة بالمقطوعات اللي بنعلمها بالمعهد، صبوخ أفندي، بتقول هاي موسيقى تركية، بس هو أرمني، هو سبوخ مش تركي، هو من أرمينيا، بس ما هي جزء من الإمبراطورية. فهاي قصة الجغرافيا بدها يعني الواحد يتمحص فيها شوي قبل ما يقول هاي موسيقى كذا. هلا لاحقا لما يصير في جغرافيا، هذا رد على الناس بتقول تعرف كيف مرات الأردن أولا ولبنان أولا ومش عارف مين أولا. كيف بصير في طابع اسمه موسيقى لبنانية أو موسيقى كذا؟ مجموع المؤلفين عبر فترة معينة من تاريخهم إذا بيألفوا بطريقة منسجمة مع بعض بصير طابع. فبنقدر اليوم نيجي نقول في موسيقى مصرية بعد التجربة هذه، يعني من خلينا نقول من سيد درويش وعبد الوهاب ولاحقا صار في تأليف معين. الرحابنة ومدرستهم وحواليهم كل المؤلفين اللي اشتغلوا معهم، صار في مدرسة نوعا ما بتقدر تيجي تقول هذه نوعا ما لبنانية. بعد فترة من الزمن ما كنت تقدر تقول هذه موسيقى لبنانية بسنة 1850. ما في إشي زي هيك. كفلسطين منذ صارت فلسطين وتحت الانتداب والاحتلالات المتعاقبة، الإشي الوحيد اللي بيجمع الفلسطينيين نوعا ما، لأنه تأثرهم بالموسيقى متعدد. فلسطين ما كانت مركز موسيقي، كانت ممر. حتى بعد الحرب العالمية الأولى وقبلها كانت ممر. اللي بده يروح من الشام لمصر بمر بفلسطين. هذا جغرافيا طبيعي، خط الساحل بشكل أساسي يعني. وعشان هيك صار في مراكز زي يافا وحيفا
ولاحقا وكمان القدس بعد الانتداب ربما. يعني هاي المراكز الأساسية بفلسطين، ولكن ظلت ممر. فشو بيجمع الفلسطينيين مع بعض كثقافة كهوية؟ اللي هو الموسيقى الشعبية، واللي هي مش بس حكر على فلسطين، هي موسيقى مختلطة مع بلاد الشام، وتتنوع عن أو تتميز عن بعضها حسب طبيعة العمل مش حسب الجغرافيا. يعني البحارة والصيادين من غزة للاذقية هم واحد، مرورا بصيدا وصور وغيره. هدول عندهم نفس نوع الأغاني. موسيقى الجبل والحصاد والزراعة والى آخره بفلسطين ولبنان وسوريا نفس الشيء. موسيقى الصحراء البادية البدو بفلسطين وجنوب الأردن وجنوب سوريا واحدة، يعني مع اختلافات بسيطة، بس هذا نمط واحد. آلات مشتركة. ما بتقدر تيجي تقول يعني ما في مجوز ويرغول في جنوب فلسطين وجنوب الأردن، بس في مجوز ويرغول بشمال فلسطين ولبنان. له علاقة بالجغرافيا، له علاقة بال بال يعني كيف تصنع هاي الآلة بالمي، له علاقة بطبيعة المناخ، وهيك بيطلع الأشياء. ما في زجل بجنوب فلسطين وجنوب الأردن. في حداية، في حداء، في نوع معين من الرقص. دحية، دحية مش موجودة بالشمال تاريخيا عند البدو، وهكذا. هذا الاختلافات. ففلسطين طبيعتها لما جيت تجزئها لسه فيها ساحل وفيها جبل وفيها صحراء، ففيها هاي الأنماط المختلفة من ال من الفولكلور، وهذا بيوحدها نوعا ما تاريخيا. غير هيك في تأثير من الموسيقى العربية. ولا مرة ما كان مركز رئيسي، ولا مرة ما كان في شخصيات كتير مهمة كانت مبلشة تظهر. هاي الشخصيات ناس بالثلاثينات القرن الماضي راحوا درسوا، أو عشرينات راحوا درسوا مثلا بمصر، أو تأثروا من حدا جاي من حلب. بال48 أجهضت هاي التجربة. كان عم بصعد مجموعة من الناس، راحوا ب48 صاروا جزء من الحركة الرحبانية في لبنان، أو صاروا جزء من النهضة الموسيقية في العراق، أو من النهضة الموسيقية في مصر. توزعوا. وحتى شوي بالأردن، رغم أنه ظلت أكثر على النمط الفولكلوري، لأنه كمان الأردن ما صارت مركز مهم يعني لإنتاج الموسيقى لحد مؤخرا. يعني ربما تقدر تحكي عن تجربة نضجت يعني. فعشان هيك بضل الفولكلور شيء له أهمية خاصة بفلسطين. كمان مرة ناس تأثرت بالموسيقى العربية، ناس تأثرت بالموسيقى الغربية، والغربية بأشكالها المختلفة، إن كان كلاسيكية أو حديثة، يعني بوب أو جاز أو غيره. هذا كان في تأثير على فلسطين. فلما تيجي تقول مؤلفين الفلسطينيين شو عم بيألفوا، بتلاقي أنماط مختلفة، خليط عم يعني بكون. خليط. فما في إشي اليوم بجمع هذا الخليط. هون برجع لأقول لك مثلا ليش كان اهتمام بصابرين. كان في صوت جديد. هل هو ممكن كان يكون مقدمة لشيء يعني يبنى عليه؟ انتهت التجربة قبل ما تأثر بشكل حاسم. يعني اليوم تقدر تيجي تقول أنت الموسيقى الأمريكانية تقدر تيجي تعطي عناصر مش حاسمة، لأنه الناس من كل أصقاع الأرض تروح لهناك. بس بعد فترة معينة بتقدر تيجي تقول هذا أنتج في أمريكا. الهيب هوب والراب طلع من أمريكا، ما طلع من الصين. بس اليوم اليابان والصين بيعملوا هيب هوب وراب، بفلسطين بيعملوا، بس هو طلع هناك من هاي التجربة. هاي خليط من كذا وكذا وكذا، في إشي اجتماعي، في إشي سياسي، في إشي موسيقي. فلسطين اللي بيجمعنا نوعا ما، عشان هيك في هذا الاهتمام. هلا كمان في الاهتمام بالفولكلور. كل بلد تتعرض لتهديد وطني قومي يبرز الفولكلور فيه. كل بلد بيصعد فيه الوطنية ببرز فيه الفولكلور. تاريخيا الدول اللي أنشئت في أوروبا
الألمان ليه؟ ولا الإيطاليان بدهم إشي يوحدهم، بدهم عناصر وحدة. شو العناصر الوحدة؟ هي هذا الموسيقى الشعبية هي اللي بتوحد. غير لأن المؤلفين ممكن يكونوا متأثرين بمحلات مختلفة أخرى، بأنماط أخرى. اليوم الموسيقى الكلاسيكية الغربية هي وحدة، مش ما لها علاقة بإيطاليا لحالها أو ألمانيا لحالها. يعني أنت لما تسمع موسيقى كلاسيكية ما بتعرف بالضرورة هذا مؤلف ألماني ولا فرنساوي ولا تلياني، لأنه هي نفس النمط. زي الموسيقى العربية، ما هذا مصري لبناني سوري اللي بسمع موسيقى عربية من برا وما بيعرف يعني دارس تفاصيل بقول هذه موسيقى عربية. مم. ما في إشي يعني هيك خاص فيك. الخاص فيك هو الفولكلور تبعك، موسيقى الشعب. وكمان بفلسطين لأنه الحدود كانت يعني فرضت علينا بشكل فج، ما في يعني ما في طبيعي هذا الفرق بين بلاد الشام. الطبيعي هو الجغرافيا وطبيعة العمل، صحراء، بادية، جبل، زراعة، ساحل وصيد. هذا الموحد. إيه، عشان هيك بيجي الفولكلور. بس الفولكلور كمان هو مش إشي ثابت، هو متغير. يعني التزمت فيه مش إشي يعني صحي. شو يعني تزمت؟ بمعنى أنه بس هيك. يعني مثلا كان دائما جدال ما كنا بالفرقة الفنون انه نعمل ازياء مستلهمه من الفولكلور مبنيه عليها بتنفع للرقص، ولا لازم تجيب التوب زي ما هو. لا، لازم نجيب. في ناس كانت تقول لازم زي ما هو، زي ما موجود التوب لبسته الفلاحه تحطه على المسرح. طب يا اخي، اللي لبسته الفلاحه ممكن هذا يعني مشي. يعني اللي لبسته الفلاحه في رام الله شكل، واللي لبسته الفلاحه في مرج بن عامر شكل تاني. فوق ما في تطريز، في أقمشة أكثر. تعرف اللي بنسميه القماش السوري. مم. إيه، طبيعة مثلا خد مثال في رام الله، في إشي معروف مشهور عليه، مشهور هو الشال. معروف إنه شال رام الله عليه غزال وعليه زهور وعليه مش عارف شو. اللي عملوا أبحاث على هذا الموضوع اكتشفوا إنه هذا الشال أجا من اليابان سنة 1905 كنه، بطريقة معينة صار في رام الله، صار هذا شال رام الله. أنا بالبداية بهذا الوقت اللي اشتغلت بآخر الثمانينات عملت أغنية بمرج بن عامر، أخذت ثيمات فولكلورية. في أغنية اسمها وعيونها، ما كناش نكتب مين بيألف، صارت عيونها من الفولكلور. صارت لما إحدى المغنيات تغنيها تقول هذا من الفولكلور. طب أنا أعمل الأغنية. هلا صح، ماخذ ثيمة معينة هيك من الترديدة شعبية، بنيت عليها أغنية زي ما الرحابنة عملوا نفس الفكرة يعني. مم. مم. فصارت الأغنية للرحابنة بس هي في ثيمة فولكلورية. هلا هل الثيمة هذه الفولكلورية يعني بتقدر ترجع لها قبل 400 500 سنة؟ مين قال؟ احنا ما عندنا توثيق لهذا اللحن، لا كان في كتابة نوت ولا كان في تسجيل. التسجيل بلش ببداية القرن ال19 العشرين، شوية بأواخر القرن العشرين. بس ما في عنا أصلا تسجيلات عايشة من هذاك الوقت. في عنا شرح بعض الأحيان، في عنا كلمات. في عنا واحد باحث اسمه دالمان ألماني، أجا كتب موسوعة اليوم صارت موجودة باللغة العربية، مدون مجموعة من الألحان. لأنه هو غربي ما فهم الربع تون، ما فهم المقام البيات اللي هي معظم الفولكلور تبعنا عليه، فدون النوتات هذا بنوتاته الطبيعية، ما بعرف نص بمول. طلع اللحن معه شكل تاني. يعني بدك تدرس إنه هذا هيك كان يلحق يغنوا. هذا أول تدوين بأول القرن العشرين. طب ما هذا تاريخ آلافات السنوات. شو كانوا يغنوا الكنعانيين؟ يعني بنعرف؟ ما بنعرف بالضبط، لأنه ما عندك أنت هذا. فهذا يعني يتناقل الأجيال. أنت بتفترض أنه الدلعونة هيك. أنا مرة عملت بحث على الدلعونة لما كنت أدرس بأمريكا، على كل ألحان الدلعونة المختلفة بمساق علم الموسيقى. قالوا لي بس شو علاقة هذا بهذا؟ هذول ألحان كتير مختلفة عن بعض. عادة تعرف تدرس أنت أنه والله هون في فرق نوتة شوي غير، وليش أجت غير. هناك في ألحان مختلفة للدلعونة بس احنا بنعتبرها كلها دلعونة. في 4 5 ألحان متعارف عليها ومتداولة لنفس الأغنية.
كيف صار هذا الاختلاف؟ إمتى صار هذا الاختلاف؟ إمتى أدخلت هاي الأغنية؟ اليوم مثلا أغنية وين على رام الله مش بيقولوا هذا فولكلور؟ هي مش فولكلور، في مؤلف كان موجود بالأردن ولا برام الله بوقتها هذا يعني أردني أظن أو فلسطيني من الأردن، وألف هاي الأغنية وعرضوها أول مرة كأنه بالستينات وأذاعوها، صارت من الفولكلور زي وعيوني هاي، يعني عملناها ب 88 صارت من الفولكلور. يعني لأنه اللحن بسيط مبني على البساطة بتقدر تقول إنه هذا لحن شعبي لأنه صار يكرر، بس هو مش إشي ثابت. طب الثابت فيه الطبيعة البسيطة للحن المبني على بالموسيقى بيسموه جنس واحد، يعني 4 أو 5 نوتات ورا بعض واللحن بدور حواليهم. دايما كان هذا النقاش اللي هو في الحفلات والمناسبات الشعبية انه يعني بتذكر اي ار تي لما فتحت ودخلت صارت الناس تغني بالتسعينات فعليا اغاني لبنانية بالاعراس الشعبية، كانت الناس يعني هيك انه شو هاد وشو المسخرة هاي، وفلان حتى كانوا يحكوا عامل حفلة موسيقية بدناش نروح نحضرها، يعني بهذا المنطق سواء محافظين او ناس فعليا بشوفوها انه مولدنة. بس تطور الاشي اليوم لمشهد مع يوتيوب، صار انه صارت الناس تحكي مش اغاني لبنانية، صارت تقول من وين احنا بنغني دحية، احنا بنغني كذا، من وين احنا فعليا بنعطي هذا اللحن، احنا عندنا لحن كذا. بعيدا عن الجانب تبع الحفاظ والاحتلال والتراث وكذا هلا والتقديس، بس في اشي طبيعي الناس تشعر يعني بهذا الشعور لما بتسمع دحية في طول كرم وبتشوف الناس بتجرب ترقصها بشكل غير محترف، حتى يعني مش منسجمة مع حالها وهي بترقصها. هذا دايما كان موجود ولا إشي حديث جديد مع هذا الانفتاح؟ هذا أكثر هلا بصير أكثر موجود، لأنه اليوم بتقدر تشوف كل شيء. زمان ما كنت تشوف كل شيء، يعني عشان تسمع عشان تنقل الدحية بدك تكون رحت على شي محل وسافرت والى آخره. زي ما كانت الموسيقى يعني زمان، إنه كيف تتأثر أنت بموسيقى بالغرب إذا ما أجاش حدا عندك، لا في تسجيل ولا أنت رايح تحضر حفلات. يعني زمان كانوا يقولوا والله طه حسين راح فرنسا وتأثر بفرنسا، ولا عبد الوهاب سافر وعلى فيينا وسمع مش عارف شو ورجع تأثر. ما كان عنده يعني الصوانات كانت لسه بأولها. إذا بتحكي عن 200 سنة لورا لا في اسطوانات ولا في شيء وبدك تشوف. فالدحية مش إنه مش فولكلور فلسطيني، ولكن فولكلور منطقة معينة بفلسطين، مش بطول كرم. بس ممكن ببير السبع. أنا مش متعمق بكل تفصيلة يعني أقول لك مزبوط. وغير إنه الناس لما هاجرت بال48 صار في تخالط. ف وهذا كتير مهم لما بندرس الفولكلور نعرف وين الأصل كان، عشان تقدر تعرف إنه هل كانوا هدول يعملوا هذه الرقصة مثلا بهذا المنطقة، إمتى انتقلت لهون، إمتى ما انتقلتش. أنا برأيي التزمت إنه هذا مش إلنا هو، يعني كويس إنك تعرف إنه هذا مش إلك وهذا، بس الرفض الإشي اللي يعني إذا الدحية جاي من جنوب فلسطين ماشي الحال، إذا جاي من جنوب الأردن لا مش ماشي الحال. لا بس يعني بس بحط بفترة معينة كلنا واحد، كنا مع بعض. صح، بس بحط حالي لما بصير واحد يجي يقول لك الأردن أولا، بصير تقول له طيب معناته أنا مش معك. لا هلا هي هيك؟ مع التسييس، بس أنا بفكر كمان يعني إنه لما بيحكوا أعراسنا بطل إلها هوية، مش عارف إذا هذا الخليط هو خلانا نشعر إنه إحنا بلا هوية، ولا هذا هو هويتنا الجديدة اللي الناس بترفضها. هي الهوية بتتغير، يعني مش ضل ثابتة. يعني أنت بتحاول تحافظ، لما بقول واحد بحافظ على التراث بتحافظ على إشي معين ظهر بمرحلة معينة تربيت عليه عبر فترة تاريخية معينة. قديش بعيد وقديش قريب يعني مش قاطع. كيف بقول لك، يعني مثلا كمان مرة تيجي تقول والله التطريز الفلسطيني، التطريز ما كان بكل فلسطين، والأزياء بشمال فلسطين غير عن أزياء وسط وجنوب فلسطين. اللون المعين هذا، الثوب الأسود الكذا، يعني مش كله. في دراسات عن هذا الموضوع قدرت توصل نوعا ما من النتائج. الأشياء اللي المرئية
أسهل إنك أنت تروح تقول والله هذا توب، بتقدر تثبت إنه هذا التوب انعمل قبل 300 سنة، وتيجي تشوف كيف التطريز اللي كانت فيه وشو التطريز الجديد وشو اللي مش جديد منه. الموسيقى الإشي المسموع ما في تسجيلات قبل 100 سنة، وإذا كانت تكون نادرة جدا. ما في إشي بال 1800 وإشي بقول لك هذا التسجيل صار مثلا في القدس، ما كان في تسجيل لحد ما صار في تسجيل بتقدر تدرس. ولأنه ما كانش في تدوين، يعني بالموسيقى العالمية صاروا يدونوا الموسيقى من قبل 500 سنة ربما. يعني مش دقيق الرقم هذا، ولكن يعني قبل 1000 سنة ما كان في تدوين. وإذا كان في تدوين كان في أنواع معينة من التدوين، يعني ممكن الناس اللي بدرسوا هذا الإشي ممكن يستنبطوا لحن معين من تدوين معين كان موجود لقوه على شيء حجر، بس مش أكيد إنه هذا هو هيك كان يعني. فكيف تقدر تعرف إنه هذا هو الفولكلور تبعك طب صافي نقي؟ ما في إشي اسمه صافي نقي، في إشي اسمه يعني بتأثر وبتغير، وربما يعني تأثرت الموسيقى، الناس تتأثر ببعض. يعني لما سيد درويش ما بتقدر تقول هذه موسيقى صافية، سيد درويش تأثر بالموسيقى العالمية. بس احنا عنا اشي تاني مختلف عن الأردن وعن مصر وغيرها، بمعنى وفاهم انه المناطق حدود، بس عنا احتلال، واللي هو طوال الوقت عنا شعور بانه هويتنا مهددة، بدنا نثبتها وبدنا نحضرها وبدنا نأكد عليها بكل مكان وكل مناسبة. فهسا وانت قاعدة بتحكي بتعرف صرت اشوف قديش كليشيه فكرة العرس الفلسطيني، لما انه اليوم مثلا ينكتب بالعرس انه بدنا نعمل عرس فلسطيني، فالبسن كلياتكن مطرز، تمام، وبدنا نولعها فلسطين في العرس. فوانت قاعدة بتحكي ومنجيب إرب، اه منجيب إرب تعمل الزفة. يعني دخلت الإرب هاي من وين أجت؟ هلا كمان شوي امشي كمان 50 سنة بتصير الإرب كانت من الفولكلور الفلسطيني. الإرب أجت مع الإنجليز، مع اسكتلندية لوقت الاحتلال الإنجليزي، وصاروا يستعملوها بالجيش الأردني وبالكشافة. كشاف كان مربوط بزمن الأردن يعني، ونشأة الكشاف والى آخره. هلأ جديد يعني خلينا نقول من 10 سنين وجاي إذا مش أكتر شوي، صرت تسمع القربة، لأنه القربة سهلة، أسهل من المزمار وأسهل من اليرغول. خلاص بمسك هالقربة وبمشي الحال. هلأ القربة ما بتجيب اللحن الفلسطيني، فبكرة بصير اللحن الفلسطيني تغير. بس هو الاهتمام بالفولكلور لا هو أساسي. يعني كمان مرة يعني ما بتقدر تيجي تقول هيك يا عم من مرة فيش إشي. في يعني فترات معينة بتقدر تيجي تقول هذا والله أنا على بذكر شو ستي كانت تغني هذا اللحن، معناته بتقدر تيجي بس تقول هو والله هي احنا تعلمته كبرنا. من امها. معناته هذا في عمرك عندك شي 100 سنة ممكن 200 سنة من هذا التقليد اللي ماشي. كيف ماشي بهاي البلد؟ يعني إذا الناس ضلوا هيك، يعني البلد هاي مش متعرضة لل... لل... لكتير تجديد، بتلاقي انه والله هذا بسموه يعني اوثنتيك، انه يعني قد ما بتقدر بتلاقيه. يعني كيف مرات ناس مثلا بيكتشفوا شيء قبيله بافريقيا لساتها ما في عندها لا كهرباء ولا متعرض بشيء، بروحوا بدرسوهم تعين الاثنو. آه يعني الناس اللي بتدرس اشياء الطبيعه البشريه، يعني بتروح تدرس الناس انه اقل ناس متاثرين في التغيرات. فلسطين تغير عليها كتير اشياء، وهلأ أكثر ما يمكن. عشان هيك نحن بنيجي بنهتم نقول إنه هلأ كتير مهم إذا أي ضايل أي إشي أصيل هات نحافظ عليه ونسجله عشان نقول إنه هذا أصيل هيك، أو على الأقل نعرفه إنه خلال 200 سنة كان موجود، عشان تحافظ على هذا الإشي. لأنه اليوم يصير صعب جدا تحافظ. يعني اليوم أهم الزجالين بيستعمل أورج، هذا مش صوت طبيعي. قديش بشوه قديش بشوهش، يعني هذا موضوع بس يطول. بذات نقاش التراث والحفاظ عليه، في مرة تانية بدي أستحضر شعور الناس بكل نقاشات التراث بإنها بشعورها مهددة أو هويتها مهددة. أكيد بالموسيقى تحديدا إحنا مهددين طبعا من إسرائيل. أكيد بالفولكلور. ليش؟ لأنه إسرائيل لما بلشت هي تشكل كيانها، غير إنه لما أنت في شعور إنه بدك تحافظ على الكيان الوطني، بيظهر الفولكلور هو الأساس. إسرائيل بشكل خاص هو استعمار، نسيت التعبير بالسوسيولوجيا، بس هو
يعني هو بده يحل محلك. إحلالي. إحلالي. آه، ومش استعمار اللي يعني فايت وممكن يطلع بشيء بيوم، يعني عرفت. هو جاي وبده يقعد محلك، وكمان جاي وما عنده شخصية. يعني اليهودي اللي جاي من روسيا وين اليهودي اللي جاي من اليمن بالعادات والتقاليد والفكر من مرة كليا إنسان مختلف. بس هو جاي بده يشكل هذه الوطنية الجمعية إله. فصار يفتش على من وين بده يجيبها هاي. وبسرق منك، وبسرق من البلقان، وبسرق من العرب شوي، يعني بده يكون هوية. فإسرائيل لما بدها تكون هوية صارت تفتش، يعني زي اليوم مثلا سرقوا الحمص والفلافل، بس هم سرقوه. يعني اليوم بيطلع أنت على العالم بقول لك إسرائيلي حمص ولا إسرائيلي فلافل، يعني هذا سرقوه صار حالة. طب بالموسيقى بمرحلة انسى معينة، المطبخ. خليني أقول لك، بمرحلة معينة كانوا بيحاولوا إنه اقترح بالسبعينات الزي الرسمي تبع طيران العال هو تطريز. بعدين سقطت الفكرة هاي، ما مشيتش، بعرفش لأي شو السبب، بس هيك كانت. فبهداك الوقت صار فيه اهتمام، بالسبعينات صار كتير فيه اهتمام، وطلعت كتير مراكز فولكلور وأبحاث وحفاظ على التراث وإلى آخره. بالموسيقى نفس الشيء نوعا ما كان في إشي واضح إنه جايين يسرقوا هذا النوع ولا هذا اللحن، بس هم عم بشكلوا. يعني كمان هذه قصة الرقص تبعهم هذا الجماعي والحلقة الرقص، ما هي كمان بفلسطين، بس كمان موجودة بمحلات تانية اللي هم أجوا منها كمان بدول أوروبا الشرقية، في هذا الإشي كمان موجود. هم سرقوا من هناك كمان وشكلوا لحالهم. ما كان هذا يعني ما كان يعملوا اليمني ولا المغربي، كان يعملوا اليهودي اللي جاي من البلقان، وصار جزء من هيك الرقصة اليهودية. فشكلوا الرقصة، شكلوا الأغنية، شكلوا لا الأغنية لحد اليوم في خليط. في اليهود الشرقيين لسه عندهم أغانيهم، وفي اليهود الغربيين عندهم أغانيهم. ما قدروا يعملوا يعني أغنية يهودية بمعنى آخر. الأغنية اللي هم بيحبوا يروجوها هي الأغنية الغربية، لأنه الغرب هو المسيطر. الغرب مسيطر، بالتالي إذا أنت ورجيته أغنية شبيهة فيه أنت صرت جزء منه. يعني هذا مش بس بالموسيقى، كمان بالكل شيء تاني يعني باليوم. يعني الأوروبيين والأمريكان والهذا بيهتموا إنه يشوفوا الشكل الأوروبي لإسرائيل مش الشكل العربي. يعني طب ما بده يروح يسمع واحد بيعزف قانون جاي من العراق يهودي. يعني لما بتشوف فعليا مغني إسرائيلي بغني مجوز أو ماخذ ألحان مجوز ولا دحية، بتفكر إنه عم بسرقوا اللحن، ولا لأنهم كمان ساكنين فرضا بالنقب بالجنوب فاللحن هذا صاروا يستخدموه؟ بصروا إيش ضابط يعني، زي ما نحن كمان يعني بنصير نقول هذا إلنا، ومرات بيكونش إلنا بالضبط، أو بيكونش إلنا. هذا الشخص اللي بتسألني عنه بقول لك هذا يعني مش من تراثنا. إذا هو قاعد بجنين ما هو مش من تراثه، مش من تراث منطقته يعني. بس ممكن يكون من بير السبع ومنطقة البدو. الإسرائيلي في كتير من الشرقيين الإسرائيليين بصروا كتير أشياء وبحطوها فيهم، مرات إشي من العراق، مرات إشي من مصر، مرات إشي من فلسطين. فكمان بصروا هلأ بصروا عن قصد ولا هو بده يروج لأنه هذا ضابط. يعني زي قصص الدحية، يعني إنه هذه هيك على غفلة موجة الكل صار بده يعملها، ضابطة وحلوة وضابطة ومنيحة وسهلة وبتسوق وبتعمل مصاري. شو بعرفني. وعلى التيك توك عاملة ترند. شيء بتصير يعني تمشي. هلا أستاذ مين بيطبق اليوم دلعونا على اصولها المضبوط، ولا الطياره على اصولها؟ ما فيش، مش موجود. يعني بطلت تلاقيها كتير، حتى بالاعراس بطلت تلاقيها. اعراس القرى انا بحكي، حتى اعراس القرى صح اليوم صح صح تشوهت. صح صح. صار لازم يكون في قاعه وفي حفله وفي دي جي وفي
والدي جي في اشياء معينه بتزبط، في اشياء مش كتير يعني بتمشيش كتير. أنا بتعرف بكون أحكي لهم على الأعراس تحديدا محظوظ جدا إني يعني عاشرت وعشت كل الفترة اللي أنت بتحكي عنها هذه كلها بصفاتها، وحتى فكرة الدبكة إني بلشت يعني بعرف أدبك لأني بلشت من آخر الصف كولد صغير، بعدين طلعت وأنا عارف إنه مش فكرة صرت يعني لويح. صرت أطول صرت أطول فتقدمت أسرع. لوحت لفترة. بس كمان في إشي كنا دايما براسنا إنه لما بدبكوا شباب مع بعض إشي ولما بندبك في عرس إشي تاني، لأنه لازم كبارية العرس يكونوا موجودين، وإذا ما عندكش كبير بتجيب كبير. ففي أشياء ايوه كنا وإحنا صغار عارفينها. ترفعش إجرك كتير لما بكون فعليا في حدا جنبك، هذه ما عادش موجودة يعني. فالواحد بحس إنه محظوظ يعني عاش هذه الفترة كلياتها. زفة العريس اللي تفضلت فيه بفكرة إنه ما كانش فيه هاي المكبرات الصوت الكبيرة الكتيرة اللي محتاجينها الناس. كيف كانت تقعد تزف الناس ساعتين وثلاثة كل البلد تتجمع. يعني اليوم في إشي بعتقد يتجاوز حتى الحديث عن فلسطين أو الحفاظ على التراث يعني والتهديد الإسرائيلي. أنا بدي أسألك، قلت لي أنت في الحوار كنت بتحب تتقاعد عن قريب يعني، بس شو بتحب تنجز قبل ما تتقاعد؟ شوف بدي أعمل لك الانجاز ما له تشيك علاقه، ليست أراقبك عليها هذه. الانجاز ما له علاقه بالتقاعد. القصد انه التقاعد من الوظيفه عشان تقدر تنجز اكثر. انا لحسن حظي انه انا بمجال الموسيقى، فلما بتقاعد عندي الكثير ما اعمله يعني، بس بالعكس بصير الانتاج ربما احسن، لانه الشغل ال الوظيفه يعني شو ما كنت اعمل انا بالاخر بتضل في وظيفه اداريه. مضطر انك تتعاطى مع كتير امور غير موسيقيه. بس انا دائما بعزي حالي انه انا آه، بشغلي هذا كله فتحت المجال لمئات بل آلاف الشباب والشابات يتعرضوا للموسيقى والأطفال، وكمان إنه يصيروا موسيقيين، وإنه ساهمت في النهضة الموسيقية تبعت البلد. إيه، لما بتخلص من الوظيفة بصير عندك وقت أكتر إنك تألف موسيقى، لأنك إذا واحد زي مؤلف موسيقي بصير عندي وقت أكتر إنه أألف موسيقى، إنه أشتغل موسيقى بحت. بصير هذا متاح. فبرأيي ممكن يصير في إنجازات لسه أهم على صعيد الإنتاج الموسيقي إذا أنا بتقاعد يعني. وأنا عم بفت يعني بحاول أوصل لهذا التاريخ أسرع من ما شو المشروع اللي بتحب لازم. تعمله قريبا؟ نراقبك على أنا شغلة. أنا برأيي مشاريع كثيرة، بس الآن أكثر يعني الشغل على التأليف والقيادة هو هذا واضح إنه هذا مسار ربما يأخذني إذا عشت كم من سنة لقدام يعني. شو بتقصد آه، بالقيادة؟ قيادة الموسيقية، مش قيادة المؤسسة. قيادة الموسيقية أنه هلا أنا يعني أنا ما تعلمت أنه أكون قائد يعني بمعنى كوندكتر. بس المشروع اللي أطلقناه قبل كم من سنة اللي هي الأوركسترا العربية، هي فكرة طول عمرها يعني مش طول عمرها بس من سنوات بتراودني إنه الموسيقى العربية تطورت بشكل فج وغير منطقي وغير طبيعي. الموسيقات عادة بتتطور حسب الظروف، يعني حسب ظروف الإنتاج، حسب ظروف التطور صناعة الآلة، حسب تطور القاعات المتوفرة. يعني في فرق إنه المساحات الأكبر كانت بمرحلة معينة هي مساحات البلاط الملك. يعني أنت عشان تعزف وين بدك تروح؟ بتروح على الصالون تبع الملك وبتعزف. عنده حفلة، في عنده صالة للحفلة. ما كان في قاعات بمعنى قاعة قصر رام الله الثقافي ولا نسيب شاهين برزيت ولا قصر المؤتمرات بيت، لا ما كان هذا الاشي موجود عالميا من أول ما الدنيا. كان في ربما مساحات كبيرة زي المدرجات الرومانية وغيرك، بس كقاعات مخصصة للعروض موسيقية ما كان موجود. فلما صار في تطور موسيقي صار في حاجة لهي القاعات، صارت القاعات تنجد كله مع بعضه. يعني بصير في قاعة صار في موسيقى، صار في تأليف لهي القاعة لهذا النوع من الموسيقى، صار في آلات تصنع لهذا الاحتياج. الموسيقى العربية على غفلة كان تخت شرقي من 4 5 عازفين، صار في تقليد للغرب. هات نكبر الفرقة، جبنا 12 13 كمانجة زيادة، ضل العود واحد، قانون واحد، الناي واحد.
مقابل 13 كمان جاء 14 صاروا 15 صاروا 20. صار الصوت اللي نحن متعودين عليه بطلنا نسمع عود بطلنا نسمع قانون إلا إذا حدا بحط له سولو بجيب المطرب بحط له ميكروفون كمان زيادة. فالصوت الطبيعي بطل طبيعي بالموسيقى العربية. فجينا نقول هات نخوض التجربة من أول جديد ونطور هاي الموسيقى التخت لأوركسترا. اليوم في قاعات وشو التوازن المطلوب. فصار في عنا أوركسترا فيها 20 عود فيها 12 قانون فيها 10 بزق فيها 3 ناي فيها كمية وتريات مخلطة بين كمان أول وكمان تاني وفيولا وإلى آخره وكم من إيقاع. وإيش اللي بيلزم لهذا التوازن الصوتي الطبيعي بدون تكبير. يعني 80 عازف بيعزفوا بدون تكبير تسمعهم أنت بالقاعة لأنه صار في قاعات كمان فيها ترددات صوتية اللي بتسمح لك أنك تعزف بدون ما نحط ميكروفونات. وهذا إنجاز مهم على المستوى العربي. انه اليوم اي واحد بده يعزف لك عود اذا بتجيبه على البيت بده ميكروفون وسماعه. طب ما انت قاعد بالصالون وانا احنا قاعدين قدام 5 لا بده ميكروفون وسماعه لازم يطرشك. يعني هذه قصة تانية بالثقافة يعني بتصير انه لازم انت تروح على العرس لازم تطلع مطروش ومبحوح لانه كل الوقت انت بتصرخ عشان تسمع اللي جنبك شو بدك تقول. ليه؟ مش هيك؟ ليه صار هيك؟ يا ريت اذا عندك الجواب يعني بعطيك $10,000. استاذ سهيل احنا كيف؟ بالعاده تفضل. لا يعني بعرفش انه كيف هاي الاشياء بتصير تنزلق كيف بتصير جزء من الثقافة. فنحن بنحاول نعمل إشي آخر اللي هو طبيعي. فهون المجال إنه أنت كمان تبدع في تأسيس أشياء وأفكار موسيقية جديدة. احنا عادة نعطي المساحة الأخيرة للضيف، مساحة حرة، مايكك معك. يعني هذا حوار طويل، شكرا ممنون لك على الإجابة والاستجابة لكل هذا أنا الترك من الأسئلة. يعني أنا مش عارف أنو اللي راح يقعد يحضر كل هذه المقابلة الطويلة آه إلا إذا بتحطها على حلقات زي الميني سيريز هيك تعرف يعني لا، أنا 4 دائما حلقات بتفاجئ الضيوف فعليا وما أظنش ضل إشي نحكي فيه. فمش راح أقول لك ما عندي إشي أختم فيه. آه حكينا كتير. بس أنت يعني أول شيء كيف تقارب؟ عظيم. بتعرف راهنوني إنه يعني أنت مش رح تتفاعل معي. على كبر صرت مرن أكتر. يعطيك ألف عافية وشكرا جزيلا لك. ممنون لك على شكرا هذا الحوار. لك. يعطيك ألف تسلم. عافية. يعطيك العافية. هلا سلامات. أول شيء هلأ حبيت الحوار، حبيت تقارب. لا أنا يعني باخذ وبعطي لما اللي قدامي مطلع وذكي في الأسئلة. بدي أجيب لك مثال. مرة واحد عامل إشي هيك واحد مشهور من الفلسطينيين زمان أول ما طلعت إذاعة فلسطين حتى نسيت اسمه بس هو مشهور كان مفروض إنه شخصية إعلامية فذة يعني. جابنا وحطنا على بركة هيك بده يعمل أكنه كيف تعرف كيف اللبنانية بيعملوا المقابلات. وصار يسألنا تعرف يسأل السؤال تبلش بدك تجاوبه يصير يحكي مع المصور والمخرج. فأنت توقف يقول لك كمل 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 ويرجع يحكي مع هذا بقول كيف بدي أحكي معك. ويسأل أسئلة يعني سطحية للغاية إنه شو بدك تحكي له. بس لما في واحد بيسألك أسئلة يعني وفاهم شو عم بيسأله وعميقة تتفاعل معه. أنا ربما يعني المرة الوحيدة اللي تفاعلت مع مقابلة هلأ صار في أكتر مع هاي وهبة بالزمانات. يعني من القلال اللي بيعملوا معك حوار وبيكون عامل ريسيرش عامل بحث وعارف شو عم بحكي وعن شو هذا زمان بال بال 2008 2009 شيء زي هيك. نسيت وقتها شو البرنامج كان عنده. فتهانينا يعطيك العافية. يعني أنا ما شفتش يعني ما شفتش مقابلات لسه بطلعش كتير. أنا ما عنديش سوشيال ميديا بس لا ما هو أسئلتك بتخلي الواحد يتفاعل. فشكرا لك.